وجايه لكم النهارده بملخص لمسلسل صيني زي الفل، والميزه فيه هو ظهور الطفل القمر ده اللي عمال يولع في الاحداث بجماله وحلاوته. وقبل ما نبدا حابه اعرفكم ان ده ملخص للمسلسل كله، وانا كنت منزله ملخص لاول جزئين، فلو انت اتفرجت عليهم هتلاقي الجزء التالت بيبدا من عند الساعه و5 دقايق. اما لو انت ما اتفرجتش فيلا بقى اتفرج على المسلسل كله. بس قبل ما نبدا ما تنسوش تحطوا لايك للفيديو عشان توصلوا ل10,000 لايك، وكمان تشتركوا في القناه عشان نكمل ال250,000. واكتبوا لي رأيكم تحت في التعليقات، ويلا نشوف الملخص. قصتنا بتبدأ مع بطلتنا سوبي، واللي بتصحى من النوم وبتلاقي نفسها نايمة جنب راجل غريب، فبتفتكر ان اثناء مقابلة الشغل اللي عملتها امبارح شربت كتير لحد ما سكرت، ولما كانت ماشية خبطت في واحد وبالغلط اتبدلت بطايق الاوض بتاعتهم، وعشان كده سيرو دخلت اوضة الراجل ده من غير ما تقصد. ففي الوقت الحالي بتحاول تقوم من غير ما تصحي، ولكنها بتعمل صوت فبيصحى، فبيهزقها وبيتهمها انها واحدة مش محترمة، وبيسألها اذا كان في حد هو اللي بعتها عشان تجيله، فما بتكونش فاهمة قصده. بتعرفوا انها جت الأوضة دي بالغلط وبتسيبه وبتمشي. بعدها بتزور قبر والدتها لان النهارده الذكرى السنوية ليها، وفجأة بتلاقي ابوها جاي واقف جنبها، فما بتكونش طايقاه، وده لانه راجل واخد وكان بيخون امها مع ست تانية، وكمان خلف منها بنت اصغر من سوبي اسمها ماني. وبعد لما امها ماتت اتجوز الست دي، واللي كانت بتعامل سوبي وحش، وابوها كمان كان بيعاملها وحش، وعشان كده هي بتكرهه. وابوها بيعرفها انه واقع في مشكلة، وده لان شركته هتفلس، بس في راجل غني عرض عليه انه هيديله فلوس، ولكن في مقابل كده يتجوز بنته، وبيقول لها ان اختها ماني مش هتعرف تتجوز الراجل ده، وبيأمرها هي تتجوزه. فبتهزقه هو ومراته وبنته وبتكرشهم. وماني بتزعق لسوبي وبتعرفها انها دلوقتي بتحب واحد، وعشان كده مش هينفع تتجوز الشاب ده، انما هي واحده فاضيه، ومن الاحسن لها تتجوز الشاب ده لانه غني وهيعيشها في مستوى كويس. بس سوبي مش بتهتم بكلامها، وبنعرف انها شغاله مصممه ازياء في مصنع الملابس بتاع عمتها لان. وفجاه بيظهر قدام سوبي وعمتها مشكله، ولكن بيقدر يحلها الشاب اللي كان مع سوبي في الاوضه، وبنعرف ان اسمه لو، وكمان يبقى مدير شركه هوان للازياء. ولو بيعرض على عمتها انه يشتغل مع مصنعهم، فبتوافق. وبعدها سوبي بتاخده على جنب وبتعتذر له على حصل النهارده، وبتاكد له انها دخلت عنده بالغلط، ولكنه ما بيكونش مصدقها وبيهزقها وبيسيبها وبيمشي. وعلى الجانب الاخر ماني بتطلب من ابوها ان يجبر سوبي تتجوز الشاب الغني والا حياتهم هتتدمر، فبيوافق على كلامها وبيروح يهدد سوبي انها لو ما اتجوزتش الشاب الغني هيبوظ الكتاب بتاع امها. وبيبقى الكتاب غالي على سوبي، وده لان مامتها هي اللي مؤلفاه وحاطه فيه وصفات العطور النادره والمميزه، وعشان كده بتقوله انها موافقه تتجوز الشاب ده بس بشرطين: اول واحد تاخد الكتاب، وتاني واحد يقطع علاقته بيها وما يشوفهاش تاني. وابوها الحقير بيوافق وبيطلب منها تجهز نفسها عشان هتقابل العريس، وما بتكونش عارفه شكله اساسا. وعلى الجانب الاخر سكرتير لوبي عرفوا ان شاف كاميرات الفندق، وان فعلا بطاقته اتبدلت مع سوبي ودخلت اوضته بالغلط، فبيحس بالذنب لانه ظلمها. ولما سوبي بتروح تقابل العريس بتتفاجئ من شكله، بس بتقعد تتكلم معاه، وفي الوقت نفسه ماني الخبيثه بتراقبهم، وبتبقى شمتانه في سوبي انها تتجوز واحد زي ده. وبعد لما ماني بتمشي لو بيجي نفس المطعم، وبنعرف ان هو العريس اللي مفروض سوبي تتجوزه، مش الراجل اللي قاعده معاه. وما بيكونش هو كمان عارف ان سوبي العروسه، بس بيستنتج لما بيلاقيها موجوده في نفس المطعم، فبياخدها وبيقعدوا يتكلموا على ترابيزه لوحدهم. فبيعرض عليها توقع على اتفاقيه جواز سريه ما بينهم، وبيطلب منها تمثل انها مراته قدام الناس، وبيعرفها انه عمل كده عشان خاطر جدته طلبت منه يتجوز واحده من عيله سو اللي هي في الاساس عيلتها. وسوبي بتشترط عليه انه ما يتدخلش في حياتها الخاصه، فبيوافق، فبتوقع العقد وبتمشي. وفي السكه بتقابل راجل بيشد بنت غصب عنها، فبتروح تهزقه وبتضربه وبتاخد البنت وبيطلعوا يجروا. وبتبقى البنوته دي اسمها تينج، وبتشكر سوبي على اللي هي عملته وبتسيبها وبتمشي. وعلى الجانب الاخر بنعرف ان ماني بتشتغل عارضه ازياء في شركه لو، وبتبقى معجبه بيه وبتحبه، ولكنها ما بتكونش عارفه ان هو ده العريس اللي كان المفروض هيتجوزها لما ابوها طلب منها كده. المهم انها اول ما بتشوفه بتحاول تمثل انها اتكعبلت عشان تقع في حضنه، ولكنه مش بيعبرها وبيسيبها تقع على الارض، وبيعملها بكل برود ومش بيرضى يقومها، ولكنها بتتمسكن وبتقوله ان رجلها وجعها وكمان شرابها اتقطع وهي محتاجه واحد تاني ضروري لان عندها عرض دلوقتي. ولما بيحس انها كائن لزج بياخدها عنده المكتب وبيأمر سكرتير ويجيب لها شراب جديد. وبتحاول ماني تغري لو وتقرب منه، ولكنه بيبقى فاهم ألعابها وبيسيبها وبيمشي، وبيروح عشان يقيم العارضات اللي في الشركه، وبتبقى ماني واحده منهم، واللي لما بيجي عليها الدور وبتطلع كعب جزمتها بيتكسر، ولكن بمهاره مش بتقع وبتكمل
عرضها للاخر وبتكسب المركز الاول كمان. وبعد المسابقه ماني بتسال مين اللي كسر لها الكعب، ولو بيقدر يمسك العارضه اللي عملت كده وبيكرشها من الشركه، وبنعرف ان العارضه دي كانت بتغير من ماني ومش طايقاها وعايزاها تخسر. وبعد اللي حصل العارضات الباقيين بيحسوا ان لو بيهتم بماني زياده عن اللزوم، فبيبداوا يقربوا منها ويتوددوا لها. وبعد الشغل لو بياخد سوبي عشان تقابل جدته وبيطلب منها ما تتوترش وتمثل ان هما بيحبوا بعض عشان الجده ما تشكش في حاجه، فبيبدا يقرب منها وبيحط ايده على كتفها. ولما بيدخلوا الجده بتعامل سوبي معامله VIP وبتقول لها شدي حيلك عشان تجيبي لي حفيد صغير، فلو بيقول لها ان لسه بدري على الكلام ده، ولكنها بتبقى مصممه فبيسكتوا ومش بيقولوا حاجه. وبعدها بتؤمر لو يشتري سوبي خاتم الخطوبه اللي يعجبها، وبيروحوا المحل فعلا وسوبي بتنقي خاتم مميز. وفجاه لو بيهزقها وبيقول لها انها شبه بقيه الستات بتقرب منه بس عشان فلوسه، فبتزعق له وبتعرفه انه مش نوعها المفضل ولا عمرها هتبص له وبتسيبه وبتمشي. فبيحس انه ظلمها وبيسال سكرتيره هو ممكن يصالحها ازاي، فبيقترح عليه ياخد ورد ويعتذر لها وهي هتسامحه. فبينفذ كلامه وبياخد ورد وبيستناها قدام بيتها، ولكن كبرياءه بيمنعه انه يعتذر لها، فبيدي الورد للسكرتير وبيستخبى في الجنينه جنب الكلب اللي موجود هناك. وبتبقى سوبي رافضه تاخد الورد الا لما لو يجي بنفسه يعتذر لها. وفي اللحظه دي لو بيطلع، وده لان الكلب بيجري وراه، وبيؤمر سوبي تاخد باقه الورد من غير اعتذار، ولكنها بتهزه وبتسيبه وبتمشي. فبيجري وراها طول السكه وبيحاول يصالحها، فبتزهق منه بتقرر تسامحه وبتاخد الورد عشان يسيبها ويمشي، ولكنه بيفضل لازق فيها وماشي معاها وبيعرف انه هيوصلها في سكته. وبتعدي على محل عارض فستان مميز فبتدخل عشان تشتريه، ولكن العارضة بتعرفها انه محجوز ومش هينفع تاخده. ولو بيحس ان الفستان مهم بالنسبة لها فبيسألها عنه، فبتعرفها ان مامتها هي اللي مصممه، ولكن في حد خده وباعه وعشان كده هي عايزة ترجعه تاني. وعشان هو عايز يصالحها ويساعدها بأي طريقة بيقدر يشتري الفستان ده، وكمان بيجهزه عشان يدولها هدية. واثناء ما هو قاعد بتدخل عليه واحدة اسمها فير، وبنعرف ان هي اخته ولكنها كانت مسافرة وحاليا رجعت، وبتبقى شخصية لطيفة وكيوت خالص، وبتفكر ان لو جايب لها الفستان ده هديه ليها، فبتلبسه وبتطلع توريهوله، ولكنه بيجبرها تقلع وبيعرفها انه لحبيبته مش ليها. وبعد شويه سوبي بتروح عند لو الشركه عشان تقابله زي ما طلب منها، ولكنها بتتفاجئ بماني اللي بتتنمر عليها وبتوقعها على الارض. وفي اللحظه دي بتظهر تينج اللي بتهزق ماني الحربايه وبتمشيها، وبتعرف سوبي انها جايه هنا عشان عندها مقابله لان نفسها تبقى عارضه ازياء. وبعدها بتطلع تجري لانها اتاخرت وللاسف مش بتلحق المقابله وبتضيع عليها. وبعدها سوبي بتقابل لو زي ما اتفقوا، وبتتفاجئ انه اشترى الفستان عشان خاطرها، لا وكمان بيطلب منها تلبسه في حفله عيد ميلاده، وبيعرفها انه هيستغل الفرصه دي ويعلن خطوبتهم. ولما بيجي يوم عيد الميلاد بنلاقي اتنين بيتكلموا وبيقولوا ان لو هيعلن النهارده خطوبته على بنت من عيله سو، وماني بتبقى سامعاهم وبتفرح وبتفكر ان لو هيخطبها هي، وده لانها الوحيده اللي في عيله سو ما ارتبطتش، وما بتكونش عارفه ان هم قصدهم على سوبي مش عليها. وفي الوقت ده سوبي بتبقى واقفه بره مع لو وبتتعرف على فير اللي بترحب بيها، وبعدها بتاخد الجده وبيدخلوا، ولو بيطلب منها تجهز نفسها وما تتاخرش وبيسبقها على جوه. بعدها بتيجي واحده وبتطلب من سوبي تمشي معاها، وده لان لو مجهز لها مفاجاه، وللاسف الست دي بتضحك عليها وبتحبسها في اوضه. ولما الحفله بتبدا لو بيعرف الناس انه هيخطب واحده من عيله سو، فماني بتطلع بكل ثقه على اساس انها خطيبته وبتفضل تتغزل فيه قدام الناس اللي بيبقوا مصدومين من اللي بيحصل. وفي مكان تاني في الفندق بتظهر تينج وهي متنكره في هيئه عامله نظافه، وبتبقى عامله كده عشان تدخل حفله لو وتقابله وتقنعه بيها كعارضه. المهم انها لما كانت ماشيه بتسمع حد محبوس في الاوضه فبتخرجه، وبتتفاجئ لما بتعرف انها سوبي، واللي بتلبس بسرعه وبتنزل للحفله وبتدخل بكل ثقه وبتجذب الانظار كلها، وده لانها عدلت الفستان بتاع امها وخلته احلى من الاول. وبتطلع تقف جنب لو بتعرف الناس انها خطيبته. وطبعا ماني بتبقى مصدومه لما بتعرف ان لو هو العريس اللي ابوها كان جايبه لها وهي رفضته، فبتحاول تفهم له انها بتحبه ولكنه بيصدها، فبتتعصب وبتكب المشروب على فستان سوبي وبتبوظه لها وبتبوظ الحفله. والجده بتمسكهم تهزقهم كلهم، ولما بتعرف ان ماني وسوبي اخوات من نفس الاب بتأمرهم يحلوا خلافاتهم بعيد عنهم عشان ما يسببوش المشاكل، وبتروح عشان ترتاح. وبعدها بتبدأ الخناقات ما بين الأختين على مين اللي هيرتبط بلو، لحد ما لو بيتدخل وبيقول لأبو سوبي إنه بيحبها هي وهيتجوزها. وبعدها بيكرشوا هو ومراته وماني، واللي طبعا مش بتسكت وبتقرر إن هي تنتقم من سوبي وتوقع له في حبها عشان يتجوزها هي. ونرجع لسوبي اللي بتعتذر للو لأنها بوظت حفلة عيد ميلاده، وبعدها بتمشي، بس بتتفاجئ إن الصحفيين بره، فلو بيطلع يلبسها الجاكيت
بتاعه وبيعرفهم انها خطيبته وانه هيتجوزها. وبعدها بترجع سوبي مكتبها وبتبدأ تتدرب لان عندها مسابقة تصميم ملابس قريب، وبتدخل عليها عمتها اللي بتشجعها وبتنصحها تسافر للبحر عشان تهدي اعصابها وتاخد افكار من هناك تساعدها في المسابقة. فبتوافق وبعدها بتروح مع له عشان تقابل الجدة وبتعتذر لها على اللي حصل في عيد الميلاد. فالجدة بتقول لها انا مسامحاكي طالما هتجيبي لي الحفيد اللي نفسي فيه، وبتديها تذكرتين لمعرض مصممين مشهورين وتطلب منها تروح مع له عشان يقوي العلاقات اللي ما بينهم. فسوبي بتعرفها انها رايحة البحر، فبتقول لها مفيش مشكلة وبتجبر له يروح معاها عشان ما تكونش لوحدها. فبيسافروا فعلا وبيقعدوا يلعبوا بالمية ويتصوروا، ولما بيجوا عشان يعوموا بيكتشفوا ان ده ممنوع عشان في اعصار، فبيروحوا عشان يباتوا في فندق ولكن ما بيكونش فاضل الا اوضه واحده بس، وللاسف بيضطروا يقعدوا فيها، وده لان كل الفنادق مليانه ومفيش ولا اوضه فاضيه. والوضع ما بينهم بيبقى متوتر، بس لو بيطمنها انه مش هيقرب لها لانه هينام على الكنبه، بس لما بيلاقيها صغيره ومش هتكفيه بيجري على السرير وبتبقى مكسوفه فبتاخد الغطا كله، فبيسحبوا منها وبالغلط بيسحبها معاه، فبتقرب منه وبيقعد يسبل لها، لا وبيقلعها البشكير، بس هي بتبقى عامله حسابها انه واخده وبتبقى لابسه هدوم تانية تحتيه، وبتسيب له الاوضه وبتطلع تقف في البلكونه ولكنه بيطلع وراها وما بيسيبهاش لوحدها. فبتقعد تحكي له عن مشاكلها مع ماني وعيلتها، فبيتاثر وبيواسيها وبيقول لها انت خلاص بقيتي فرد من عيلتي انا ومش هسمح لاي حد يأذيك. وعلى الجانب الاخر ماني بتبقى قاعده مع عيلتها وبيفكروا في طريقه عشان يجبروا سوبي تسيب له، وبتبقى الشقه اللي سوبي عايشه فيها باسم ابوها، فماني بتطلب من ابوها يكتب لها الشقه دي باسمها هي عشان تكرس سوبي وتذلها، فبيوافق. ويعني لما سوبي المسكينه ترجع بتلاقي كل حاجتها مرميه، لا وكمان ماني الحربايه بتكرشها وبتعرفها ان الشقه دي خلاص بقت ملكها. ومن حظ سوبي ان تنجي بتبقى معاها، فبتمسك ماني تهزقها وبتمسح بكرامتها الارض، وبتلم الحاجه مع سوبي وبيمشوا. وبتبقى تنجي عايزه تولع في ماني على عكس سوبي اللي بتبقى مسالمه ومش بتعمل حاجه، لدرجه انها بتاخد حاجتها وبتروح تقعد في مكتبها. وعمتها لما بتعرف اللي حصل بتواسيها وبتعرض عليها تقعد عندها ولكنها بترفض، فبتقول لها خلاص يبقى تروحي تعيشي مع لو باعتباره زوجك وقرة عينك المستقبلي، فبتداري على الموضوع وبتهرب منها. وعلى جانب اخر لو بيبقى قاعد في الشغل وشكله كده بدأ يعجب بسوبي، وده لانه مش بيبطل تفكير فيها طول الوقت، وبيفضل سرحان لحد ما بيدخل السكرتير وبيقطع لحظته الرومانسيه وبيقولوا ان في مسابقه مهمه قربت ولازم يختاروا مصمم مشهور عشان يشارك باسمهم ويكسبوا. وعلى الجانب الاخر بنعرف ان عارضه الازياء الرئيسيه في شركه لو واحده اسمها زي، وبتبقى ماني غيرانه منها وعايزه تاخد مكانها باي طريقه، فبتروح تتنمر عليها ولكن زي بتوقفها وبتقول لها انت اكيد هتستغل ان اختك هتبقى مرات المدير عشان تتشهري، فبتضربها بالقلم. فبتقرر انها مش هتستسلم وتشارك في المسابقه وتكسبها عشان تبهر لو ويقع في حبها. فبتروح تتفق مع مصمم مشهور اسمه ان يدخل معاها المسابقه باسم شركتها، وفي مقابل كده هتعمل له كل اللي هو عايزه. وبيبدا يقرب منها بطريقه غريبه ولكنها بتستخبى لان في حد بيخبط على الباب، وبيطلع ده لو واللي جاي هنا يعرض على لي ينضم لفريق المصممين بتوعه باعتبار ان هو مصمم شاطر عشان يقدروا يكسبوا المسابقه، ولكن بيرفض وبيعامله باحتقار وبيكرشه. وبعدها ماني بتتسحب وبتمشي، ولكن تنج بتبقى موجوده في نفس الفندق وبتشوفها وبتهزقها، وبنعرف ان تنج اخت المصمم ولكنه مش بيدعمها عشان تبقى عارضه ازياء، لدرجه انه بيتخانق معاها وبيزعق لها وبيضربها بالقلم. فبتتعصب وبتقول له انت مش اخويا مش عايزه اعرفك تاني، وبتسيبه وبتمشي. وفي الوقت ده لو وسوبي بيبقوا عند الجده واللي بتحطهم قدام الامر الواقع وبتقول لهم انها اشترت هدوم لعيالهم. فسوبي بتقول لها انها مش فاضيه عشان المسابقه، ولو بيحاول يداري على الموضوع وبيطلب منهم يجهزوا الغدا. فبتروح سوبي مع فير وبتساعدها وبتعمل لها العصير، وللاسف لما الجده بتيجي تشربه بتتعب جامد، وده لان عليه عسل وهي عندها حساسيه منه، وبيقدروا ان هم ينقذوها ولكن سوبي بتبقى حاسه بالذنب. فلو فير بيخففوا عنها وبيطلبوا منها تروح ترتاح، بس هي مش بتسمع كلامهم وبتروح تشرب مع تينج، وكل واحده بتشكي همها للتانيه لحد ما سوبي بتسكر خالص. فتنج بتاخد تليفونها وبتبعت للو رساله وبتطلب منه يجي ياخدها، واول لما بيوصل بتركب سوبي جنبه في العربيه، واللي بتبقى طول السكه مفكره صاحبتها تنج، فبتحضنه وبتقوله انها مش بتحب له انما متجوزين بعقد. فبيتعصب لانها كانت هتفضح علاقتهم، بس بياخدها يوصلها للسرير ولكنه بيتفاجئ انها بتبوسه. وبعدها بتلف على الناحيه التانيه وبتكمل نوم عادي، بس لما بتصحى تاني يوم وبتلاقيه في وشها بتصوت وبتدعي انه ما يكونش فاكر حاجه من امبارح. وبعد شويه فير بتيجي عشان تجيب لي له الفطار، وبتتفاجئ لما بتعرف ان سوبي عنده، فبتطلب منها تيجي معاها عشان تزور الجده، واللي لما بتعرف انها شربت امبارح بتهزقها، وده لان الشرب هيأثر على صحتها وجسمها ومش هتعرف تخلف لها الحفيد اللي نفسها فيه، وبتأمرها تيجي معاها عند الدكتور عشان يكشف عليها، فبتوافق. وبعدها سوبي بتشارك في مسابقه التصميم وبتكسب المركز الاول. ولما لو بيعرف كده بيقول هي دي مراتي، وبيقرر يخرج معاها عشان يحتفل بيها. ولما بيكلمها بتعتذر له، وده لانها هتخرج مع حد تاني، فبيغير وبيأمر سكرتيره يراقبها ويعرف هي قاعده مع مين، وبتبقى هي قاعده مع تنج، فبيروح لها المكان اللي سهرانين فيه وبيدخل عليها بورد
التورته وكمان بيبقى جايب واحد يعزف لها. فسوبي بتحس بالاحراج خصوصا ان الناس كلها بتبص عليها، فلو بيطلب من العازف يقف وتنج بتعرفه انها هتسيبهم لوحدهم، ولكن في مقابل كده يشغلها عنده في الشركه فبيوافق. ولما ماني الحربايه بتعرف انهم قاعدين سوا ومبسوطين بتقرر تبوظ خروجتهم، فبتبعت ناس عشان يضايقوا سوبي ويضربوها، ولكن لو بيحميها وبياخد الضربه مكانها. وسوبي بترش عليهم الاكل وبتاخد لو بيطلعوا يجروا وبينجحوا يهربوا منهم، ولكن كتفه بيبقى اتصاب فبيروحوا البيت وبتعالجهوله. تساله اذا كان بيوجعه فبيقول لها جوزك اسد ما تقلقيش، وبيقرب منها وبيبوسها. وتاني يوم بيروح الشركه مبسوط لدرجه انه بيسلم على الموظفات اللي مش بيبقوا مصدقين نفسهم. وبعدها بيأمر سكرتير يبعت لها ورده على عنوان بيتها ويكتب لها على الكارت كلام حلو ويعرفها انه هيزورها النهارده. ولما الورد ده بيوصل ماني اللي بتاخده لانها عايشه في البيت دلوقتي، وبتتعصب لما بتعرف ان بعت لسوبي، ولكنها بتقرر تستغل الموقف لصالحها فبتجهز اجواء رومانسيه. ولما لو بيجي بيتفاجئ فبتغمض له عينه وبتبدا تقرب منه وبيبقى مفكرها سوبي. فلما بيفتح وبيعرف انها ماني بيهزقها فبتقول له انها بتحبه وعايزه تتجوزه، فبيعرفها انه مش هيتجوز الا سوبي وبيسيبها وبيمشي. وبيكلم سوبي وبيعرف انها موجوده في مكتبها فبيروح لها وبتبقى نايمه فبيغطيها، ولكنها بتصحى فبتبدا تحكي له وبتعرفه ان اختها ماني كرشتها من البيت. فبيقول لها ازاي الكلام ده يحصل وانا موجود؟ خلاص انت هتيجي تعيشي معايا في بيتي وكمان عشان ابقى مطمن عليكي. فبتبقى رافضه، ولكن لما بيبوسها بتوافق على طول وبتروح معاه بيته. فبيدخلها اوضتها وبيروح اوضته، ولكنه مش بيعرف ينام طول الليل بسبب التفكير فيها، وبيفضل ينط لها كل شويه، مره بحجه انه يطمن عليها، والمره التانيه بيجيب لها ميه عشان صحتها وتعرف تركز في الشغل، والمره التالته بيجيب لها مخده عشان ظهرها. لا وبيجري يسحب اللحاف وبينام جنبها على السرير، وبتبقى مستغربه تصرفاته ولكنه بيقرب منها وبيبوسها تاني. وتاني يوم بيغير عليها لما بيعرف انها خارجه مع راجل غريب، فبيروح لهم نفس المطعم وبيقعد بعيد وبيراقبهم. ولما بيلاقي الراجل ده هيغديها بيأمر الجرسونات يودوا لها اكل معين، فبتشوفه وبتعرف انه اللي بيعمل كده. واول لما الراجل اللي معاها بيمشي له بيجري عليها وبيزعق لها لانها قاعده مع راجل غيره، وبيقول لها انه هيزود شرط في عقد جوازهم ولازم تلتزم بيه، وبيعرفها ان ممنوع تقرب من اي راجل ولا تخرج معاه. فبتساله اذا كان بيغير عليها فمش بيرد. فسومي بتعرفه ان الراجل ده كان جاي يعرض عليها شغل بس هي رفضت عشان هتشتغل عنده هو في الشركه. فبيتبسط وبياخدها على الشركه وبيعرف الموظفين ان تينج وسوبي هيبقوا معاهم في قسم التصميم، وبيعرفهم ان سوبي هتشارك في المسابقه وان دي هتبقى العارضه الاساسيه معاها وهتلبس تصميمها. وطبعا الموضوع ده بيضايق ماني جدا، فبتتفق مع مصمم تاني موجود عندهم في الشركه وهيشارك في المسابقه برضو ان هما يتحدوا ويشاركوا سوا عشان يكسبوا. فبيوافق وبيبدا لو يتلكك عشان يقرب منها، فكل لما تجيب له ملف يقعد يشدها ويعاكسها. وللاسف ماني بتشوفهم وبتبقى عايزه تولع في سوبي. وقبل ما المسابقه تبدا ماني بتهدد زي انها لو شاركت هتفضحها وتقول انها على علاقه براجل متجوز، وبتأمرها ما تروحش المسابقه خالص. فزي بتسمع كلامها ومش بتروح. وفي الوقت ده المسابقه بتبقى بدات وسوبي بتفضل تدور على زي ولكنها مش بتلاقيها، وبتقرر ما تستسلمش. فبتطلب من تينج تبقى العارضه الاساسيه معاها، فبتشجعها وبتفكرها ان حلمها تبقى عارضه فبتوافق. فبتلبس الفستان اللي سوبي مصممه وبتبهر اللجنه والجمهور اللي قاعد، لدرجه ان اخوها بيبقى قاعد مصدوم وهو بيتفرج عليها ومش مصدق انها عملت كده. وبعدها على طول بتطلع ماني وبتقدم عرض كويس وبتبقى واثقه ان المصمم اللي معاها هيكسب. وعلى عكس المتوقع بيتأهلوا للمرحله الثانيه ولكن مش بيطلعوا من الثلاثه الاوائل، وعكسهم سوبي وتينج اللي بيتأهلوا للمرحله الثانيه هم كمان ولكنهم بيكسبوا المركز الاول في المرحله دي. ولو بيبقى طاير من السعاده فبيجيب لها ورد وبيشجعها وبيقول لها احنا لازم نحتفل النهارده. فبترفض وده لانها خارجه مع تينج اللي بتباعها وبتقول لها انا مش عايز اخرج معاكي، روحي احتفلي مع لو لوحدكم. فلو بيفرح وكان لسه هيبوسها بس بيكتشف ان جدته وفير موجودين عندهم في البيت. وبتبقى الجده جايه عشان تهزق سوبي، وده لان الدكتور قال لها ان جسمها ضعيف ولازم تقعد في البيت عشان ترتاح وتقدر تخلف. فسوبي بتعترض وده لان عندها مسابقه وكمان لسه محققتش حلمها واثبتت نفسها كمصممه. فالجده بتقول لها يا اما تقدمي استقالتك وتقعدي في البيت عشان تخلفي، يا اما تكملي في شغلك وتنفصلي عن حفيدي. فسوبي بترفض وبتعرفها انها مش هتسيب الشغل ولا هتسيب لو، واللي بتخانق مع جدته بسبب تحكمها فيه لانها اجبرته يرتبط بيها ودلوقتي عايزاه يسيبها. وبسبب اللي حصل الجده بتتعب جامد، فسوبي بتحس بالذنب ولكن لو بيواسيها وبيطلب منها ترتاح وهو هيقعد مع الجده. واللي بتقوم زي الحصان وبتعرفه انها هتجهز له مواعيد مدبره مع بنات تانيين عشان يختار واحده يرتبط بيها ويسيب سوبي. واللي بتبقى زعلانه ومش عايزه تنفصل عنه خصوصا انها
انها بدأت تحبه. وتاني يوم لو بيقلق عليها لما بيكلمها وبيلاقي تليفونها مقفول، وبتبقى في الوقت ده موجودة عند قبر امها، وبيبقى المصمم يي موجود في نفس المكان بيزور قبر حبيبته، وبيشوف سوبي بالصدفة وبيعرف ان هي دي اللي كسبت المركز الاول في المسابقة، فبيروح يتعرف عليها وبيقول لها ان هو المصمم المشهور يي، فبتتبسط ده لانها من اشد المعجبين بيه. فبيعرض عليها يوصلها، وفي السكة بيبقى شغال على تصميم جديد فبتتدخل وبتساعده، فبيعجب بوجهة نظرها وبيحس انها مصممة شاطرة، فبيعرفها انه هيفتح شركة ازياء جديدة وبيطلب منها تشتغل معاه، بس هي بترفض وبتعرف انها شغالة مع شركة لو دلوقتي. فبيقول لها انه هيستناها وفي اي وقت لو حبت تيجي تشتغل معاه، وبينزل عشان يوصلها البيت، ولما لو بيشوفه معاها بيغير فبيروح يهزقه وبيكرشه، وبعدها بيزعق لها جامد، فبتعرفوا انها قابلته صدفة، فبيعتذر لها وبيطلب منها تروح وهو هيطمن على الجدة ويجيلها. ولما بيدخل بيلاقي الجدة جايبه له عروسة من عيلة راقية وبتجبره يقعد معاها، ولو بيعرف البنت دي انه بيحب سوبي وهيتجوزها، والمصيبة ان هي بتعجب بيه فبتبدأ تقرب منه، لحد ما فير بتيجي تكب عليها المشروب وبتبقى عاملة كده عشان تبعدها عن اخوها، فبتكذب وبتعتذر لها وبتخليها تغير هدومها. وبعدها فير بتقول للبنت دي ان اخوها له لطيف وهي بتحبه قوي، لدرجة انها لو ما كانتش اخته كانت هتبقى مراته. وبينزلوا عشان يكملوا كلام تحت، ولكن فير بتوقع نفسها من على السلم وبتقول ان البنت دي هي اللي زقتها، فلو بيصدقها وبيشيلها وبيهزق البنت وبياخدها عشان يعالج لها رجليها. وبعد لما لو بيخرج من عند فير، البنت بتروح تتكلم معاها وبتقول لها ما كنتش اعرف انك حربية قوي كده، ففير بتتعصب وبتعرفها انها مش هتسمح لا ليها ولا لاي بنت غيرها يتجوز اخوها، وده لانها هي بس اللي هتتجوزه. فالبنت بتتصدم، وطبعا كلنا دلوقتي مصدومين. فبنرجع بالزمن وبنعرف ان فير مش اخت لو الحقيقية انما اخته بالتبني، ولما عيلته اتبنتها لو كان بيعاملها كويس فوقعت في حبه وقررت تبعد اي ست عنه عشان تتجوزه هي. في اللحظة دي نتأكد ان فير واحدة حرباية ومش كيوت زي ما كنا فاكرين. وتاني يوم لو بيعرف ان زي على علاقة براجل متجوز، وان الموضوع ده انتشر واثر على مبيعات الشركة، فبيشيلها من منصبها وبيعين ماني العارضة الرئيسية مكانها، واللي طبعا بتفرح بالخبر ده وبتقرر تقرب من لو تاني عشان توقعه في حبها. وفي الوقت ده زي بتبقى داخلة الشركة، ولكنها بتتفاجئ بواحد ماسك ميكروفون وبيفضحها وبيقول انها خطفت رجالة وكانت مصاحبة راجل متجوز. والمصيبة ان مرات الراجل ده بتيجي وبتفضل تضرب فيها ومحدش بيقدر يبعدها الا سوبي وتينج. وعلى الجانب الاخر ماني بتغير هدومها في اوضة لو وبتلبس فستان جميل وبتطلب منه يقفلها السوستة، فبيضطر يقفلها لها وبيأمرها تشيل الافكار اللي في راسها دي لان عمره ما هيبص لها واللي بينهم شغل وبس. فبتبدأ تقرب منه وسوبي بتبقى شايفاهم وبتفكره خاين وبتطلع تجري، فبيطلع يجري وراها عشان يشرح لها موقفه، ولكنها بتقوله انها مش هتستحمل كده وبتطلب منه ينفصل عنها وبتسيبه وبتمشي. وفي الوقت ده تينج بتهدد ماني انها لو ما بعدتش عن سوبي هتفضحها وتقول ان هي اللي بتحاول تقرب من الرجاله زي ما عملت مع اخوها يي. وبعد كده زي بتزعق لماني وبتتهمها انها اللي فضحتها، بس هي بتاكد لها ان سوبي هي اللي عملت كده وده عشان تنتقم منها لانها ما جاتش يوم المسابقه. فزي بتقتنع بكلامها وبيقعدوا يفكروا هما الاتنين ازاي ينتقموا من سوبي. وبالصدفه بتسمع العارضات وهما بيقولوا ان لو وسوبي انفصلوا، فبتتبسط وبتحس ان فرصتها خلاص جات لها. ونروح للو اللي بيبقى منهار عشان سوبي سابته، فبيفضل يشرب لحد ما بيسكر جامد وبيتعب، والجده بتحاول تواسيه بس هو بيقول لها انا عايز سوبي. فبتمشي وبتطلب من فير تخلي بالها منه، ففير بتواسيه وبتحضنه وبتاكد له انها هتفضل جنبه. وفي الوقت ده الجده بتروح لسوبي وبتعتذر لها اذا كانت ضايقتها بكلامها، فسوبي بتعرفها انها مش هتمشي عشان خاطرها، انما في مشاكل كتير ما بينها هي ولو مش هيعرفوا يكملوا سوا. ولما لو بيصحى تاني يوم بيتفاجئ بجدته واللي بتقول له ان هي موافقه على علاقته بسوبي ومش هتتدخل في حياتهم تاني، فبيتبسط وبيجري عليها يحضنها وبيقعد يبوسها. وللاسف فير بتبقى سامعاهم وبتتعصب وشكلها كده ناويه على الشر. ونروح لسوبي واللي بتبقى بايته عند تينج، ولما كانت قاعده عندها بتتفاجئ لما بتلاقي المصمم جاي يزورها، فبتعرف ان اخوها. وسوبي بتحكي له وبتعرفه ان تينج شاطره وموهوبه وكمان ساعدتها تكسب المسابقه، فبيعتذر لها لانه ضربها وبيقول لها انه موافق تشتغل وتكمل في حلمها. وعشان تينج اخت جدعه بتطلب من اخوها ياخد سوبي يوصلها في سكته لانها رايحه الشغل. وللاسف لو بيبقى واقف على باب الشركه، ولما بيشوفهم سوا بيبعت سكرتيره واللي بيتنكر في هيئه عامل نظافه وبيقعد يتصنت عليهم. ويجي يقول لسوبي ان في مصمم مشهور عامل معرض يوم السبت وبيطلب منها تيجي معاه، فبتوافق. ولما لو بيعرف بيتعصب لدرجه انه بيأمر سكرتيره يعرف الموظفين ان محدش هيروح يوم السبت، بس السكرتير بيقول له على خطه احسن من كده، فلو بينفذها. فبيطلب من سوبي تيجي معاه ياكلوا في مطعم ياباني لسه فاتح جديد، بس هي بترفض وتقول له خلي ماني تيجي معاك وبتسيبوه وبتمشي. فبيهزق السكرتير على خطته الفاشله، ولكنه بيقول له خطه تانية وبيبقى واثق انها هتنجح. فبيبعت رساله لكل الموظفين وبيقول لهم ان بالليل في اجتماع ضروري والكل لازم يحضر، وبيبقى هو عامل اجواء رومانسيه عشان هيتقدم لها في الاجتماع ده قدام الناس، وكمان بيبقى جايب لبس قابل لهم هما الاتنين مخصوص، وبيبعت السكرتير عشان يستلموا. والسكرتير بيقابل فير واللي لما بتعرف ان دي هدوم سوبي وكمان لو ناوي يصالحها بتصمم ان هي تاخد الهدوم توصلها لها.
لها، وطبعا بتبقى عايزة تولع في الهدوم دي، ولكنها لما بتشوف ماني بتحط الهدوم على مكتب سوبي وبتقول لها ان لو ناوي يصالح سوبي النهارده وده لبس القبر اللي هتلبسه، وبتسيبها وبتمشي. وبتبقى فير مخططة تخلي ماني وسوبي يولعوا في بعض عشان تخلص منهم هما الاتنين وتستفرد بلو. ولما الاجتماع بيبدأ لو بيستغرب ان سوبي مش لابسة اللبس اللي جايبه لها، وبيتصدم لما بيلاقي ماني هي اللي داخلة ولابسة اللبس ده، لا وكمان بتقعد جنبه وبتقرب منه. وطبعا سوبي وتنج مش بيستحملوا الوضع وبيطلعوا يقفوا بره. وعشان تنج صاحبة جدعة بتواسي سوبي وبتقول لها ما تزعليش، انا هخليكي تتجوزي اخويا يي على الاقل احسن منه. ومن حيث لا ندري بنلاقي يي معدي من جنبهم، فتنج بتسيبهم يتكلموا وبتمشي. وبيشوفهم من بعيد لو واللي بيتعصب، وبنعرف انه كان جايب لها تذكرتين عشان يحضروا معرض المصمم المشهور سوا. بس لما بيلاقيها واقفة مع يي بيسيبها وبيدخل يشرب. وبتحاول ماني انها تهدي ولكنه بيزعق لها وبيقول لها انت بتحبي فلوسي وشركتي مش بتحبيني انا، وانا عمري ما هبصلك، وبيسيبها وبيمشي. وماني بتبقى منهارة وزعلانة على عكس فير اللي بتبقى قاعدة وشايفة كل اللي بيحصل ومستمتعة. وبيبقى له تعبان خالص لدرجة انه بينام في الطرقة. ولما يجي يشوفه بيصوروا كام صورة كده عشان يذلوا بيها، وبعد كده بياخدوا وبيدخلوا اوضته. وبتبقى ماني خلاص ناوية تمشي من الفندق، ولكنها بتقعد تتصنت على تنج وسوبي هما بيتكلموا. وتنج بتعرفها ان اخوها دخل في حالة اكتئاب من ساعة ما مراته ماتت، وبتطلب من سوبي تقرب منه وترتبط بيه ولكنها بترفض. وبتعدي على اوضة يي واللي بيعرفها ان لو فعلا بيحبها وان هو دلوقتي في اوضته ومستنيها. وماني الحرباية بتصورهم من غير ما ياخدوا بالهم وبيبان عليها انها بتخطط لحاجة. وسوبي بتروح اوضة لو اللي لما بيشوفها بيحضنها وبيدخلها معاه جوه. وللاسف فير بتبقى شايفة كل ده ومتعصبة. المهم ان لو بيعتذر لها على اللي عمله، بيوريها الالعاب النارية اللي مجهزها لها، فبتتبسط بيها وبتبوسه. وفي الوقت ده فير بتفضل تشرب لحد ما بتسكر. ولما بترجع البيت بتقعد تتكلم مع جاكيت لو وبتقول له انها بتحبه وعمرها ما هتسمح لاي ست تانية تاخده منها. وللاسف السكرتير بيبقى واقف وبيسمعها. ففير بتعرفه انها ولو اخوات بالتبني وان هي وقعت في حبه غصب عنها، وبتطلب منه ما يقولش السر ده لحد، فبيوافق. وعلى الجانب لو بياخد ورد وبيروح عند بيت تنج عشان يصالح سوبي، ولكنه بيتفاجئ لما بيلاقي في طباخين كتير داخلين، فبيلبس زيهم وبيدخل معاهم. وبنعرف ان هي خلاص هيسافر ايطاليا، وعشان كده قرر يعزم سوبي وتنج على الغداء قبل ما يمشي. ولما لو بيعرف انها قاعده مع يي بيبقى عايز يولع فيه، فبيستغل انه بيقدم لهم المشروب فبيكبه كله على دراعه. فسوبي بتعرف انه هو، فبتاخده وبيطلعوا بره. فبيعتذر لها على اللي عمله وبيعرفها ان ماني هي اللي قربت منه، وبيطلب منها تجهز نفسها لانه هيتجوزها المره دي بجد. وبيطلع لها التذكرتين وبيقول لها انه نفسه يحضر المعرض معاها. وبيطلع خواتم الخطوبه بيعرفها انه كان هيتقدم في الحفله بس ماني بوظتها. وقصاد كل الرومانسيه دي بتسامحه وبتحضنه وبتبوسه. وعلى الجانب الاخر ماني بتبقى قاعده تفكر في طريقه عشان تغيظ بيها سوبي، فامها بتنصحها تعمل كل مجهودها عشان تكسب المسابقه وتكيدها. فماني بتقتنع بكلامها وبتروح ليي وبتطلب منه يساعدها تكسب المسابقه، والا هتنزل صوره هو وسوبي وتقول ان هم على علاقه ببعض. فيي بيقول لها انا ما بتهددش وبيهزقها وبيمشي، ولكنها بتشوف التصميم الجديد اللي عامله وبتسرقه. وبعدها بتروح تديله المصمم اللي معاها وبتطلب منه انه يصممه لان هو ده الفستان اللي هتشارك بيه في المسابقه. وفعلا بينفذه لها والفستان بيبقى تحفه لدرجه ان هم بيتاهلوا للمرحله النهائيه وبيكسبوا المركز الاول في المرحله دي، على عكس سوبي اللي بتتاهل للمرحله النهائيه برضه ولكنها بتطلع المركز الثاني. وبتبقى تنج عارفه ان الفستان اللي ماني لابساه من تصميم اخوها، فبتروح تطلب منه انه يفضحها ولكنه بيرفض ويقول لها انه مخطط لحاجه تانية. بس تنج مش بتسكت وبتنشر الخبر وبتفضحها. وطبعا المصمم بيزعق لماني اللي بتطمنه وبتعرفه ان هي عندها خطه تانية هتخرجهم من المشكله دي. فبتبعت للو فيديو وبتبقى مصوره لما جه عندها الشقه وقرب منها، وبتهدده انها تنشر الفيديو ده لو ما ساعدهاش وخرجها من المصيبه اللي هي فيها. ولو مش بيشوف الفيديو اساسا والسكرتير بتاعه هو اللي بيشوفه. ولما سوبي كانت خارجه من الشركه بتتفاجئ ان الصحافه بيسالوها عن علاقه لو وماني، فما بتكونش فاهمه حاجه لحد ما بتشوف الفيديو وبتتصدم. وبتقابل لو اللي بيعرفها انه ما عملش كده وانه فكرها هي لما راح لها الشقه، فبتحضنه وبتقول له انا واثقه فيك يا حبيبي. وفي اللحظه دي بتيجي زي وبتقول لهم ان ماني كانت السبب في اللي حصل لها، واكيد هي اللي نشرت الفيديو ده كمان عشان تنتقم منهم. فبيطلعوا هما الاتنين في مؤتمر صحفي، ولو بيعتذر لان المصمم اللي عنده في الشركه سرق التصميم بتاع يي، وبيعرف الصحافه ان هو استبعد المصمم ده من المسابقه، وبيعرفهم انه ملهوش علاقه بماني، وانه لما راح عندها البيت كان مفكر ان سوبي اللي هناك، وده لانه في الاساس بيتها بس ماني كرشتها منه. وبيعترف لسوبي بحبه قدام الناس كلها، وفجاه بيظهر واحد وبيحتف عليهم حاجات وبيهاجمهم. فلو بياخد سوبي واللي بتبقى خايفه من اللي حصل ولكنه بيطمنها ان كل حاجه هتبقى كويسه. وبعد كده بيتصل بواحد وبيطلب منه يعرف مين اللي نشر الفيديو بتاعه هو وماني. ولو بيشوف بالصدفه البنت اللي سته كانت عايزاه يتجوزها عندهم في الشركه، واللي بتاكد له ان هي ما وقعتش فير، وبتطلب منه يدور وراها وهيعرف كل حاجه كان عايز يعرفها. فبيسمع كلامها وبيدور وبيشوف دفتر مذكراتها، وبنكتشف ان فير عملت 3/4 المصايب اللي حصلت من اول المسلسل. بتبقى هي اللي حطت العسل في العصير اللي الجده هتشربه عشان تتعب من الحساسيه فتزعل من سوبي، وكمان هي اللي عرفت ماني ان زي على علاقه
بسبب راجل متجوز عشان تفضحها وتاخد مكانها، وبتبقى هي برضو اللي حبست سوبي في الفندق يوم عيد ميلاد لو، واللي يعني بيبقى مصدوم لما بيعرف كل ده. ولما بتيجي فير بيهزقها على اللي عملته، بس هي بتعرفه انها بتحبه اكتر من اي حد تاني، فبيقول لها انت من النهارده مش اختي ومش عايزه اعرفك تاني. فبتنهار لدرجه انها كانت هتنتحر، بس السكرتير بينقذها على اخر لحظه. فبتقول له ان نفسها سوبي تموت عشان تبقى هي مع لو محدش يفرق ما بينهم، وبعدها بتحضنه والسكرتير بيبقى زعلان عليها، وده لانه بيحبها من ايام المدرسه. ونروح للمرحله النهائيه في المسابقه، وبتقدر سوبي مع تنج ان هم يعملوا فستان تحفه وبيكسبوا المركز الاول، وكمان بيتاهلوا للمسابقه الوطنيه، ولو بيبقى فرحان فبيقعد يسقف لها ويشجعها. ولما بتخلص بتتفاجئ ان هو جايب لها شمع ومحضر اجواء رومانسيه، وبيديها بوكيه ورد عينيه هتطلع عليه، لا وكمان بينزل على ركبته وبيتقدم لها وبيطلب منها تتجوزه. فبتوافق، وعمتها وتنج بيبقوا واقفين وبيحتفلوا بيهم. وبعدها تنج بتروح لاخوها وبتعرفه ان سوبي ولو خلاص هيتجوزوا، وبتطلب منه يستنى لحد ما يحضر الفرح، بس هو بيرفض وبيعرفها انه خلاص مسافر بكره عشان شغله. وبنرجع لسوبي اللي فجاه بتلاقي واحد بيهجم عليها وعايز يموتها، فبتحاول تهرب منه وبتنادي على لو، ولكن الراجل ده بيمسكها وبياخدها وبيطلعوا على السطح، وبيبقى لو عارف ان الشخص ده هو سكرتيره، وسوبي بتضربه وبتهرب منه، بس السكرتير بيقع، فلو بيجري عليه وبيلحقه. والسكرتير بيعرفه ان هو كان بيعمل كل ده عشان خاطر فير، وان هو اللي نشر الفيديو بتاعه هو وماني عشان ينفصل عن سوبي، وبعد كده بيسيب ايده وبيقع. وبعدها بيعملوا الفرح في وسط اجواء عائليه رومانسيه وفي حضور الحربايه فير. وسوبي بتستغل الفرصه وبتشكر تنج على كل اللي عملته عشانها، وبتديها بوكيه الورد عشان تتجوز هي بعدها. وبعد الفرح لو بيقول لها انه هيستناها تخلص المسابقه الوطنيه وبعد كده يطلعوا شهر عسل، فبتتبسط وبتقعد تتغزل فيه، وبيبداوا يخططوا هم هيخلفوا كام طفل، وبيفكروا في اساميهم كمان. وبيعدي نص سنه وبتبقى سوبي كسبت المركز الاول في المسابقه الوطنيه، ولكن فجاه بتظهر مصممه بتتهم سوبي انها سرقت تصاميمها وشاركت بيهم في المسابقه، وبتبقى المصممه دي كدابه، وده لان فير هي اللي طلبت منها تقول كده، وكمان بتطلب منها تنتحر، وفي مقابل كده هتدي عيلتها فلوس كتير وهتعيشهم في مستوى احسن من اللي هم عايشين فيه. والمصممه بتسمع كلامها وبتموت. وللاسف الموضوع ده بيقلب الصحافه اكتر وبيأكد ان سوبي حراميه. وفي الوقت ده سوبي بتعرف انها حامل، فبتروح عشان تقول للو، ولكنها بتسمع لو بيكلم واحد وبيطلب منه يمشيها من الشركه عشان ما تتأثرش اكتر من كده، فبتحس ان هي سببت له مشاكل واثرت على شغله وحياته، فمش بترضى تقوله. قرر مع تنج ان هم هيسافروا ايطاليا لحد ما الامور تهدى. وفي الوقت ده لو بيطلب من سكرتيره الجديد يحجز تذكره لسوبي عشان هيسفرها ايطاليا، وما بيكونش هو عارف انها مسافره اساسا من غير ما تقوله. فلما بيرجع البيت بيتفاجئ انها سافرت، لا وكمان بتبقى سايبه له ورق الطلاق وموقعه عليه، فبينهار وبيقطعه وبيركب عربيته وبيجري وراها عشان يلحقها، ولكن للاسف بيعمل حادثه. وبعد 7 سنين من الحادثه لو بيخلي شركته من اهم شركات الازياء في البلد، وطول الفتره دي كانت بتطلع عليه اخبار مؤكده انه على علاقه بماني وبيحبها. وعلى الجانب الاخر سوبي في الوقت ده بتبقى مشهوره بلقب المصممه آن، وده لانها بقت مصممه ازياء ناجحه وكل الشركات بتجري وراها. وبنعرف انها قررت ترجع للصين عشان تنتقم من لو، وده لانه سرق كتاب العطور بتاع والدتها، وكمان كان السبب في حرق مصنع عمتها، واللي حاولت تنتحر قدامه ولكنه ما عملهاش حاجه. وبعد محاوله الانتحار دي العمه بتعيش، بس بتدخل المستشفى وبتفضل في غيبوبه. وبالرغم ان تنج بتحذرها الا ان سوبي بتصمم ترجع عشان تنتقم من لو ماني، واللي حاليا بتبقى اشهر عارضه ازياء في الصين، وهي دلوقتي رايحه حفله تبع شركه لو. ولما كانت واقفه بتتفاجئ ان سوبي داخله عليها، لا وكمان لابسه نفس فستانها وبتخطف منها الاضواء. بتتعصب وبتسال سوبي ايه اللي رجعها، فبتعرفها ان هي جت عشان تنتقم منها وترجع جوزها اللي هي سرقته. فماني كانت هتضربها، بس سوبي بتوقفها وبتعرفها انها ما بقتش ضعيفه زي زمان، وان هي لو فكرت تعمل لها حاجه هتاذيها. وطبعا الكلام ده بيعصب ماني، واللي بتنادي على مساعدتها وبيبان عليها انها بتخطط لحاجه. وبعدها سوبي بتقابل تنج واللي بتبقى متنكره في جرسونه عشان تراقب لها الوضع. وبعد شويه بيوصل له، فبنلاقي واحد بيهجم على ماني وبيقول لها انه من اشد المعجبين بيها، فبتقعد تصوت لحد ما لو بيجي ينقذها. فبتتمسكن وبتقول له ان رجلها اتعورت وبتطلب منه يوصلها لاوضتها، فبيوافق. وبيبقى كل ده من تخطيط ماني عشان تستدرج له وتحاول تقرب منه. في الوقت نفسه سوبي بتبقى موجوده في اوضه ماني وبتركب كاميرات، وتنج بتكلم سوبي بتحذرها تخرج بسرعه، وده لانهم طالعين بتحاول تعطلهم على قد ما تقدر، لحد ما سوبي بتخرج وبتاخد كيس الزباله عشان محدش يشك فيها. وماني بتعرف له ان رجلها متعوره وبتطلب منه يخش يجيب لها فوطه عشان تحطها عليها. واول لما بيمشي بتحط له مخدر في الميه، ولما بيرجع بتطلب
بيطلب منه يشربها، ولكنه بيبقى عارف ألاعبها فبيهزقها. وبنعرف ان لو مش بيطيقها زي زمان، ولكنها بتحاول تقرب منه عشان توقعه في حبها، ولو كان هيمشي بس هي بتمثل انها وقعت عشان تستعطفه فيقعد معاها. وفي الوقت ده سوبي بتبقى مراقباهم في الكاميرات وبتقرر تتدخل، فبتهزقها وبتعرف لو انها رجعت عشان تبقى جنبه، فبيتجاهلها وبيخرج، ولكنه بيتفاجئ بالصحافة واللي بيسألوه بيعمل ايه في أوضة ماني لوحدهم. بس سوبي بتتدخل وبتعرفهم انها وجوزها لو جم عشان يطمنوا على ماني، وده لانهم اخوات من نفس الاب. وبنعرف ان سوبي هي اللي مكلمة الصحافة عشان تغيظ ماني وتعرف الناس كلها انها رجعت للو. وعلى الجانب الاخر بنعرف ان لو بعد الحادثة دخل المستشفى وفضل في غيبوبة 5 سنين، ولما بيفوق بيبقى فقد الذاكرة ومش فاكر حاجة عن سوبي، وعشان كده في الوقت الحالي كان بيتجاهلها وبيرجع البيت وبيسأل سكرتيره عنها، فالسكرتير بيعرفه ان سوبي تبقى مراته ولكنها تخلت عنه وسابته وسافرت. وكمان طول فترة الغيبوبة كانوا بيكلموها عشان تيجي تزوره بس هي رفضت، فبيتعصب له لانها سابته وبيقرر ينتقم منها. وعلى الجانب الاخر سوبي بتستغرب انه بيتجاهلها، وده لانها ما بتكونش عارفة انه فقد الذاكرة، ولكنها بتقرر تقرب منه وتمثل عليه الحب عشان تعرف هو عمل ايه مع عمتها وتنتقم منه. فتاني يوم بتمشي وراه وبتخبط له عربيته بالقصد وبتديله فلوس عشان يصلحها، وطبعا الوضع ده بيعصبه، وهي بتسيبه وبتمشي وبتروح شركته لانها تشتغل هناك باعتبار انها المصممة المشهورة آن. ولما كانت قاعدة بتسمع العارضات وهم بيشتموها وما بيكونوش عارفين ان هي المصممة الجديدة، وبيفكروها عارضة متدربة، لدرجة ان هم بيطلبوا منها تسلم على ماني وتقدم لها فروض الولاء والطاعة، وده لانها العارضة الرئيسية هنا. ولما ماني بتشوف سوبي بتتصدم وبتقوم تهزق سوبي وبتتهمها انها بتاعت رجاله، وبتعرفها ان المصممه آن مستحيل تختار واحده زيها. وبيبدا العارضات ان هما يتخانقوا مع سوبي وكانوا هيضربوها، لحد ما بتدخل موظفه بتعرفهم ان دي المصممه آن، فبيتصدموا واولهم ماني. ولكن سوبي مش بتعدي الموضوع وبتأمرهم يجهزوا نفسهم عشان هتعمل لهم مسابقه، والعارضه اللي هتكسب فيهم هتدربها بنفسها لحد ما تبقى عارضه مميزه. وبعدها بتروح تقابل لو في مكتبه وبتستغل انه مش موجود، وبتبدا تدور على اي ملف له علاقه بعمتها بس مش بتلاقي حاجه. ولما لو بيدخل وبيشوفها بيهزقها وبيعرفها انه ما بقاش يحبها وهيطلقها، فبتعرفوا انها مش هتطلق الا لما تاخد نص ممتلكاته. وفجأة بيدخل السكرتير وبيتصدم له لما بيعرف ان سوبي هي المصممة آن اللي كان مستنيها، وبيرفض يشغلها عنده في الشركة، ولكنها بتهدده انه يا اما يشغلها يا اما هتطلق وتاخد نص ممتلكاته ومن ضمنهم الشركة دي وتبقى هي مديرتها. فبيضطر يشغلها وبعدها بيكرشها من المكتب. واول لما بتمشي له بيهزق السكرتير وبيقول له انت معرفتنيش لان سوبي واحدة شريرة، فبيدافع عنها وبيقول له انها بسكوتيه وكيوت خالص. فبيأمره يروح يقعد معاها ويقنعها تطلق منه من غير ما تاخد اي حاجه. فبيروح يقعد معاها، ولكنه بيتفاجئ ان سوبي بقت واحده جامده مش بسكوتيه زي زمان، وبتساله هو ليه لو بيتجاهلها، فبيسكت ومش بيرضى يعرفها انه فقد الذاكره. وفي الوقت ده لو بيجمع المحاميين بتوعه واللي بيعرفونه لو هيطلق سوبي يبقى هتاخد نص ممتلكاته، ولكن لو اثبت انها ست مش محترمه هتطلق من غير ما تاخد ولا مليم. وعلى الجانب الاخر سوبي بتعمل المسابقه للعارضات، ولكنها بتتفاجئ ان ماني جايه متاخر لا وكمان مش بتشارك، فبتستبعدها وبتهزقها وبتؤمر انها ما تشاركش في اي عرض ازياء تاني ليه علاقه بالشركه. وبتبدا ماني تتنمر عليها وتهزقها، ولكن سوبي بتعرفها انها هتمشيها من الشركه وهتخلي البنت اللي كسبت في المسابقه العارضه الرئيسيه مكانها. وبيبقى لو شايف كل اللي بيحصل ومستمتع. وبعد اللي حصل ماني بتجري على فير تحكي لها وبتشتم سوبي قدامها، بس فير الحنينه بتدافع عن سوبي وبتسكت ماني. وبعد لما بتمشي بتؤمر واحد يعرف لها كل حاجه عن سوبي لما كانت مسافره، وبتبدا تقطع في الورد من كتر الغيظ. وتاني يوم سوبي ولو ماني بيحضروا حفلة أزياء تبع شركة واحد اسمه كو، وبيبقى ده صاحب أكبر شركة أزياء موجودة في البلد، واللي بيبقى عرض على سوبي قبل كده تشتغل عنده ولكنها رفضت، ومن ساعتها هو مش طايقها. وبعد الحفلة سوبي بيتقابل واحد اسمه يان، وبنعرف إن هو الأخ الغير شرعي لكو في نفس الوقت المدير التنفيذي للشركة. وعلى الجانب الآخر ماني بيتكلم كو بتطلب منه يخليها العارضة الرئيسية لشركته، وبيبقى عنده أغراض أخرى فبيبدأ يقرب منها بس هي بتبعد عنه وبتوقع عليه المشروب، فبيتعصب وبيشتمها، وسوبي بتتدخل وبتعتذر له، فبيأمرها تشرب ال3 كوبايات دول، وفي مقابل كده هيسامح اختها على اللي عملته. فبتشترط عليه انها تشرب، وفي مقابل كده يسامح اختها ويتعاون مع شركة لو، فبيوافق وفعلا بتشربهم. فكو بيقول لها انهم هيبقوا يعملوا اجتماع ويتكلموا بعدين، وبيبقى لو واقف وشايف كل حاجة. ولما بيبص لسوبي بتمثل انها سكرانة ودايخة وبتستهبل لدرجة انها بتروح تنام في عربيته عشان يوصلها، وما بيكونش طايقها، بس السكرتير بيقول انها مراته وما عندهاش حتة تبات فيها، فبتصعب عليه وبياخدها
بياخدها معاه وبيشيلها، واول لما بيخش بيرميها على الكنبه وبيقعد يشتم فيها ويهزقها، وبعد كده بيطلع عشان يستحمى. فبتقوم زي الصاروخ، وبنعرف ان هي كانت بتعمل كل ده عشان تيجي بيته وتدور على اي ملف له علاقه بعمتها، ولكنها مش بتلاقي. وبتلاحظ ان في دواء منشط للذاكره موجود، وفي اللحظه دي لو بينزل، فبتمثل انها دايخه وبالغلط بتقع عليه وبتشد له الفوطه، فبيتكسف وبيطلع يجري. وتاني يوم بيصحى بدري وبيصحيها غصب عنها وبيكرشها بره البيت. فبترجع لبيتها واللي بتبقى عايشه فيه مع تينج، تطلب منها تعرف اخبار لو في الفتره اللي فاتت، وده لانها لقت دواء منشط للذاكره عنده. وتاني يوم بيتنشر خبر ان سوبي على علاقه بيان، وان هي كانت بايته عنده امبارح. وطبعا الخبر ده بيقلب الدنيا، ولما لو بيشوفه بيعرف ان سوبي هي اللي نشرته، وده عشان تستفزه ويطلع يعلن علاقتهم قدام الناس، بس هو بيبقى اذكى منها وبيروح يهزقها وبيأمرها تحذف الخبر ده. فبتمثل انها بريئه وبتقول له ان ماني هي اللي عملت كده، وبتستغل الفرصه وبتساله اسئله شخصيه ولكنه ما بيبقاش فاكرها. فبتشك انه فقد الذاكره، وبعدها بتنشر خبر تاني وبتقول ان ملهاش علاقه بيان، وانها كانت قاعده عند لو امبارح في بيته لانهم متجوزين. وبتتهم ماني ان هي اللي بتنشر الاخبار الوحشه عشان تشوه سمعتها. ولما لو بيشوف الاخبار دي بيتعصب، وده لانها بدات تاثر على وضع شركته، فبيعمل اجتماع للموظفين وكلهم بيتهموا ماني، واللي في المره دي بتبقى بريئه فعلا، بس لو مش بيصدقها وبيوقف كل الانشطه اللي هي بتقدمها في شركته وبيكرشها من الاجتماع. وبعدها بيقعد مع سوبي لوحدهم وبيقول لها انا عارف ان انت مراتي، بس انا مش طايقك، ولكن هنمثل احنا الاتنين ان احنا مبسوطين عشان نهدي الصحافه ونحسن وضع الشركه. وبيطلعوا للصحافه وبيقولوا لهم انهم زوجين مثاليين وعايشين في سعاده. وبعدها بتروح تعيش معاه في بيته عشان محدش يعرف انهم بيمثلوا، وهو ما بيكونش طايقها لدرجه انه بيكرشها، بس هي بتضحك عليه وبتطلعه بره وبتقفل الباب وبتغير رمز الدخول. فبيترجاها انها تدخله، فبتقول له ان الباب متعطل وهي مش عارفه تفتحه، وبتطلب منه يستمتع بالهواء في الجنينه، وده لان الجو حلو النهارده. وبتبقى هي عامله كده عشان تبعده عن البيت وتقدر تفتش فيه، وفعلا بتلاقي خزنه. فبتحاول مرتين ومش بتعرف تفتحها، فبتوقف لحسن جرس الانذار يضرب في المره الثالثه. وفي الوقت ده لو بيلاقي السكرتير جايله، فبيقعد معاه في عربيته، والسكرتير بيحذره انه لازم يراقب سوبي لان شكلها بتخطط لحاجه. وعلى الجانب الاخر ماني بتتعصب، وده لان 6 شركات ازياء الغوا التعاقد معاها بسبب اللي سوبي قالته عنها. فبتشتكي لفير وبتعرفها ان سوبي ولو عايشين سوا، ففير بتطمنها، وده لان الجده قالت لها انهم هيتطلقوا، وكمان بتعرفها انها هتروح تزورهم وتنقل لها الاخبار. وعلى الجانب الاخر لما سوبي بترجع البيت بتكتشف ان لو غير رمز الدخول بتاع الباب، لا وكمان بيطلع يغيظها وبيقول لها استمتعي بالهوا في الجنينه لان الجو حلو النهارده. فبتدخل من الباب اللي ورا وبيتفاجئ لما بيلاقيها في وشه، فبيهزقها وبيطلع يشرب. فبيسكر وبيروح لها الاوضه، وبتبقى لسه طالعه من الحمام، وقبل ما يقرب منها بيغمى عليه، وده لانها بتبقى عامله حسابها انه واخده وحاطه له مخدر في المشروب. ولما بيصحى تاني يوم وبيلاقي نفسه في اوضتها بيهزقها وبيتهمها ان هي اللي حاولت تقرب منه، وبيسيبها وبيمشي. ولما بيروح الشركه بيفضل يفكر فيها لحد ما السكرتير بيدخل وبيقطع لحظته الرومانسيه، فبيهزقه وبيأمره يحضر له ملفات قديمه والا هيرفضه، فبيجمعها له ولكنه بيخبط في تينج. وفي اللحظه دي لو بيكلمه وبيعرفوا ان هم هيقعدوا الوقت اضافي في الشركه عشان يشتغلوا. على الجانب الاخر يان بيعرف كو ان سوبي بعتت له العقد عشان يتعاون مع شركتها، بس كو بيرفض لانه بيحس ان سوبي بتخدعه، وكمان بيهزق اخوه بيفضل كل شويه يعايره لان هو ابن غير شرعي. وفي الوقت ده سوبي بتبقى جايه الشركه عشان تقابل كو، ولكنه بيسيبها قاعده لغايه بالليل ومش بيرضى يقابلها. فيان بيروح لها وبيعرفها ان اخوه رفض التعاون معاهم، فبيقترح عليها تقابله بكره وهما بيلعبوا جولف وتحاول تقنعه، فبتوافق. وبعد شويه تنج بتكلمها وبتعرفها ان له هيتاخر عشان عنده شغل، فبتجري على البيت عشان تفتح الخزنه، وبتكتشف ان رمز الدخول هو عيد جوازهم، وبتفتحها فعلا. وقبل ما تشوف المستندات لو بيجي، فبتقفلها وبتجري تستخبى، وبتدخل على الحمام وبتلبس قميصه، وبتمثل ان هي كانت بتستحمى في اوضته عشان ما عندهاش ميه سخنه، فبيهزها وبيكرشها. ولما بتمشي بيكلم سكرتيره وبيأمره يجيب له كاميرات عشان يركبوها في البيت ويراقبوها. وتاني يوم بتقابل كو في ملعب الجولف، وبتعرض عليه تكسب الفريق المنافس، وفي مقابل كده يوقع العقد مع شركتها، فبيوافق وبتنجح فعلا انها تكسبه، ولكن كو بيضحك عليها ومش بيمضي معاها. وعلى الجانب الاخر السكرتير بيقابل واحد واللي بيبقى جايب له كل المعلومات عن سوبي لما كانت في ايطاليا، وبيعرف من المعلومات انها بعد ما سافرت بفتره دخلت المستشفى وعملت عمليه اجهاض، بس محدش عارف مين ابو الطفل ده. وعلى الجانب الاخر تنجي بتعرف سوبي ان في حد بعت لهم ملفات خطيره عن كو تقدر تهدده بيها وتجبره يوقع العقد معاها، فبتروح له المكان اللي سهران فيه، وهناك بيبقى قاعد مع ماني، وكان خلاص هيوافق يشغلها عنده لولا ان سوبي بتتدخل، وبيقعدوا يتخانقوا هما الاتنين قدامه لحد ما بيرفض يشغل ماني اللي بتتعصب وبتهزق سوبي وبتمشي. فسوبي بتوري كل المستندات اللي هي ماسكاها عليه، فبيخاف منها وبيوقع عقد التعاون معاها. وفي الوقت ده ماني بتبقى قاعده في العربيه ومش طايقه سوبي، ولما بتلاقيها في
في وشها بتقرر تموتها، فبتجري بالعربية بأقصى سرعة وكانت خلاص هتخبطها، بس يان بيجي ينقذها، فماني بتخاف وبتمشي، وسوبي رجلها بتتعور فبيوديها المستشفى وبعد كده بيوصلها للبيت، فبتشكره وده لأنه اللي بعت لها الملفات اللي بتهدد كو، فبيعرفها انه عمل كده عشان ينقذ اخوه وشركته بالرغم انه بيعامله وحش. ولما بتشوف لو بتقرب من يان وبتخليه يشيلها عشان يدخلها جوه، وبتبقى عامله كده عشان تغيظ لو اللي فعلا بيتعصب لما بيشوفهم في الوضع ده، فبيروح ياخدها من يان وبيكرشه وبيشيلها، واول لما بيدخلوا جوه بيرميها على الكنبه وبيهزقها وبيأمرها ما تقربش من اي راجل تاني غيره، فبتسأله اذا كان بيغير عليها فبينكر، وبيعرفها انه مركب كاميرات في كل حته في البيت عشان يراقبها وما تفكرش تقرب منه. وبعد شويه فير بتيجي عشان تطمن عليهم وبتبقى جايبه لهم اكل، فبيمثلوا قدامهم انهم مبسوطين، ولو بيمسك رجلها وبيدعكها جامد، فبتقرر تنتقم منه وبتدوس له على ايده وبتقوم تدعك له ظهره جامد لحد ما بيصوت. وكل ده فير بتفكرهم بيحبوا بعض فبتتعصب وبتمشي، وفي الحقيقه محدش بيكون طايق التاني، فبعد لما بتخرج بيقعدوا يتخانقوا. ولما فير بترجع البيت بنعرف ان ماني اللي بعتها عشان تطمن على سوبي، وطبعا بتتضايق لما بتعرف ان هي كويسه. وفجاه حد بيبعت لماني رساله وبيعرفها ان سوبي عملت عمليه اجهاض لما كانت في ايطاليا، وعلى طول تاني يوم الخبر ده بينتشر والصحافه بتهاجم سوبي بيسالوها عن والد الطفل. وبالرغم ان السكرتير عارف الا انه ما بيكونش قال للو، واللي بيتفاجئ لما بيسمع الخبر فبيهاجم سوبي وبيتهمها انها خاينه وصاحبه راجل تاني وحملت منه، وان هي راجعه دلوقتي عشان تاخد فلوسه، وبيهزقها وبيمشي. وبيأمر سكرتيره يعمل مؤتمر صحفي لانه هيعلن طلاقهم، وطبعا الكل بيتفرج على المؤتمر وخصوصا فير اللي بتبقى مستمتعه. ولكن لو بيفاجئنا كلنا لما بيقول انه واثق في مراته سوبي وانها مستحيل تخونه، وان اكيد في حد نشر الخبر ده عشان يبوظ علاقتهم، وبيبداوا يقربوا من بعض وبيتصوروا صور رومانسيه. وطبعا فير لما بتسمع الكلام ده بتولع. ونرجع لسوبي ولو اللي بيمثلوا انهم مبسوطين، بس لما بيركبوا الاسانسير بيزقها وما بيكونش طايقها، وبيعرفها انه مش هيطلقها الفتره دي عشان خاطر شركته ما تتاثرش. ولما بيرجع المكتب السكرتير بيقول انهم عرفوا الحقيقه وان الطفل ده يبقى ابنه، وده لان سوبي كانت حامل في الصين، بس لما سافرت ايطاليا تعبت واجهدته هناك، فلو بيحس بالذنب وبيفضل يعيط لانه ظلمها وكمان خسر ابنه. فبيأمر سكرتيره يعرف له مين اللي نشر خبر اجهاض سوبي في اسرع وقت. ولما بيرجع البيبي بيلاقي سكرانه فبيعاتبها لانها خبت عنه موضوع ابنهم، فبتقول له انها لو كانت قالت له ما كانش هيصدقها، وبتعرفه ان هي هتسيبه وتمشي بكره طالما هو مش طايقها، وبتقعد تعيط وبتبقى منهاره، فبتصعب عليه فبياخدها ينيمها. وتاني يوم بيصحى بدري وبيعمل لها الفطار وبيعملها معامله VIP، وبيطلب منها ما تسيبش البيت، وبيعرفها ان ماني هي اللي نشرت خبر الاجهاض وبيطلب منها تتصرف معاه. ولما بتروح الشغل بتعرف ماني انها هتمشيها من الشركه وهتلغي التعاقد معاها ومش هتبقى العارضه الرئيسيه ليهم. فماني بتهزقها وبتجري على لو تشتكي له وبتتمسكن قدامه، بس هو بيهزقها وبيكرشها. وعلى الجانب الاخر سوبي بتقابل واحد اسمه بياو، وبنعرف انه يبقى عم لو وكان شغال معاه في الشركه، ولكنه تسبب في خسائر ماليه كبيره، ومن ساعتها لو مش طايقه، لا وكمان دخلوه السجن. وبيبقى بياو عارف اللي حصل مع عمة سوبي، وعشان كده في الوقت الحاضر بتروح له وبتعرض عليه فلوس، وكمان بتعرفه ان هي هترجع تشغله في الشركه تاني، بس في مقابل كده يقول لها اللي حصل مع عمتها وبتديله فرصه يفكر. وتاني يوم سوبي بتتصدم لما تنجي بتعرفها ان كريس رجع، وبنعرف ان كريس القمر ده يبقى ابن سوبي واللي كان في ايطاليا ولكنه رجع الصين. ولما بيشوف صورها هي ولو بيتبسط وبيقول اخيرا هشوف بابا، وده لان لو يبقى ابوه. وبيبقى كريس واقف قدام الشركه ومن حظه ان لو بيجي، بس قبل ما يتكلم معاه تنجي بتيجي تخبيه، وده لانهم مش عايزين لو يعرف انه عنده ابن. وسبب اللي حصل ده كريس بيزعل من تنج ومش بياكل الحلويات اللي عاملاها له، لا وبيقول لها انت واحده عجوزه وشريره. ولما سوبي بترجع بتسال كريس هو ايه اللي جابه، فبيقول لها جيت عشان اشوف بابا، فبتطمنه وبتعرف انه هيقابله قريب. ولما بترجع الشركه بيجي لها رساله من بياو واللي بيطلب منها تقابله بالليل، فبتكلم كريس وبتعتذر له وبتعرفه انها مش هتخرج معاه النهارده بسبب الشغل. فبيزعل وبيسالها اذا كانت هترجع بالليل وتنام جنبه، فبتقول له اه يا حبيبي هنام جنبك، وبتبوس التليفون. وللاسف لو بيبقى واقف وسامع المكالمه كلها، فبيتعصب وبيسالها عن الراجل ده، فبتعرفه انه صاحبها، فبيقول لها ازاي هبتي عنده، لا وكمان بتبوسيه قدامي، فبتهزقه ومش بتهتم وبتمشي. وعشان الغيره مره هو طبعا مش بيسكت وبيكلم سكرتيره وبيأمره يراقبها، فالسكرتير بيعرفوا انها راح مالها ليلي، فبيسألوا اذا كان بيغير عليها ولكنه بينكر وبيقول له انا رايح بس عشان اعرف هي هتقابل مين. وفي الوقت ده سوبي بتبقى مع بياو اللي بيتفق معاها انه هياخد 5% من اسهم شركه لو قبل ما يقول لها، فبتوافق. وفي اللحظه دي لو والسكرتير بيوصلوا، فبتحاول تنجي توقفهم بس بتفشل، فبتكلم سوبي بتعرفها اللي حصل، فبتطلع تجري وبتتفاجئ بلو في وشها، فبتشده وبتبوسه وبتنجح تهرب بياو. وفجاه شاب بيحدف على لو ازازه بالغلط، فسوبي بتحميه وبتاخد الضربه مكانه، فبيروحها البيت وبيهتم بيها
بيديها الدواء. وتاني يوم بتقابل تينج واللي بتعرفها ان بياو اختفى ومش عارفين عنه حاجه، وبتسالها هي ليه خدت الضربه مكانه، فبتعرفها انها عملت كده عشان لو ما يحصلوش حاجه وخطتهم تبوظ. فبتسالها عن كريس، فبتقول لها ان كريس دلوقتي مع المربيه بتخرجه. وفي الوقت ده كريس بيبقى قاعد وحيد زعلان لانه شايف زميله بيلعب كره قدم مع ابوه، والطفل ده بيتنمر على كريس عشان ما عندوش اب. فكريس بيقول له ان عنده اب وبيحبه وعلى طول بيجيب له هدايا ممضيه من كريستيانو رونالدو، وكريس بيعرفه ان هيجيب ابوه وهيلعب ضدهم ماتش كوره وهيكسبهم. وبعدها كريس بيطلب من المربيه تيجي معاه مشوار بس ما تعرفش امه، فبتعترض ولكنه بيقعد يعيط لها لحد ما بتوافق. فبيروح عند بيت لو، ولما بيلاقيه خارج بيحضنه وبيقول له ازيك يا بابا، انا ابنك الوسيم كريس، انت مش شايف الشبه ما بيننا ولا ايه؟ وبيوري له اللعبه بتاعته وبيقول له انت جبت لي دي هديه في عيد ميلادي. فلو بيقول له انت مش ابني، وبيقعد يتخانق معاه لحد ما بيكسر له اللعبه. فكريس بيعيط وبيزعل وانا بزعل والناس اللي بتتفرج دي بتزعل. المهم ان لو بيدي للمربيه فلوس عشان تشتري له لعبه تانية، بس هو بيدخل في حاله اكتئاب وحزن لدرجه انه مش بيرضى ياكل. ولما سوبي بترجع البيت بتساله عن اللي مضايقه، فبيحكي لها انه قابل ابوه قال له ان هو مش ابنه وزعق له وكسر له اللعبه. وكريس بيعيط وبيطلب منها تجيب لابوه عشان يلعب مباراه كره قدم معاه ويكسب صاحبه اللي بيتنمر عليه. بس بعد ثانيه بيغير رايه وبيقول لها لا انا مش عايز ابويا عشان راجل شرير، وبيقعد يعيط. ونرجع لسوبي لما كانت في ايطاليا، الدكاتره قالوا لها ان حملها ضعيف ولازم ترجع الصين تاني، وعشان كده اتصلت بلو تقول له، ولكنها اتفاجئت بفيري اللي بتأمرها ما ترجعش، وده لان لو مش طايقها وهينفصل عنها. وبتبقى فيري الحربيه قالت لها كده عشان تفرق ما بينهم. وفي الوقت ده لو كان في غيبوبه ومش عارف حاجه عن اللي حصل. وطبعا سوبي بتنهار وبيجي لها نزيف، وتنجي بتلحقها وبتوديها المستشفى، وبيقدروا ينقذوا الجنين ومش بتجهضه زي ما قالوا، وده لان معلومه الاجهاض اللي الناس عرفتها دي كانت مزيفه. ونرجع لسوبي في الوقت الحاضر واللي بتبقى حاسه بالذنب لان هي مفرقه ما بين كريس ولو. فتنجي بتواسيها وبتعرفها ان كل ده عشان مصلحته. وفي اللحظه دي لو بيكلمها وبيقول لها ما تنسيش انك ست متجوزه، وبيأمرها ترجع البيت. وبعد لما بيقفل معاها بيبقى خايف ومتوتر لحسن تكون مع راجل تاني غيره، فبيقعد يتمشى في الشقه، واول لما بتيجي بيجري يقعد وبيبين انه مش مهتم خالص. ولما بيعرف انها سكرانه بيهزقها، ولكن بعد كده بتصعب عليه فبيغير لها على الجرح وبيطلعها تنام. وتاني يوم بيجبر السكرتير يقشر له التفاح، وده لان عندهم اعتقاد لو القشره طلعت كامله ده معناه ان علاقتهم سليمه وهتكمل. وللاسف القشره بتتقطع، فلو بيهزق السكرتير وبيقول له ان كل ده خرافات وبيكرشه. وبعد لما بيخرج بيبدا هو يقشرها عشان يتاكد بنفسه، بس بيرميها بسرعه لما السكرتير بيرجع تاني. وبعدها بيحضر اجتماع وما بيكونش مركز وعمال يفكر في سوبي، وشكله بدا يحبها تاني. والموظفين كلهم بيلاحظوا سرحانه، فبيحس بالاحراج وبيلغي الاجتماع. ولما بيرجع البيت بيتفاجئ ان سوبي بتطلب منه يغير لها على الجرح، ولما بيلاقيها ما جابتش الشاش بيقول لها ارتاحي انتي وبيجري يجيبه لها. وبتبقى جايه هنا عشان تنسخ مفتاح اوضته وكمان تبص على الملفات اللي في الخزنه. ومن حظها الفقر انه بيجي بسرعه، فبتقفل الخزنه من غير ما ياخد باله. وبعدها بتقول له انها خلاص بقت كويسه وبتاخد الشاش والادويه وبتمشي. وتاني يوم لما بتروح الشغل بتطلب من تنجي تعمل لها نسخه على المفتاح. وبعدها بتقابل لو بتعرفه ان هم هيتعاقدوا مع واحده اسمها سيا، ودي صاحبه اكبر مصانع القماش والصبغات في البلد. فبيوافق وبيعرفها انه كان متفق مع واحده اسمها لان، وكمان دفع لها العربون، ولكن فجاه مصنعها ولع وهي دخلت في غيبوبه. ومن ساعتها وهو مش لاقيها، وبيبقى قصده على عمه سوبي ولكن مش بيبقى فاكرها بسبب فقدان الذاكره. ولما سوبي بتسمع كده بتستغرب، وده لان حساب عمتها في البنك بعد الحادثه كان فاضي. ولما بتخرج من عنده بتكلم تنجي وبتحكي لها اللي حصل، وبتعرفها انها شاكه ان الشخص اللي اذى عمتها سرق كتاب العطور بتاع والدتها وكمان خد الفلوس. وبعد كده بتروح تزور عمتها، وفي نفس المستشفى بيبقى موجود له عشان يكشف، والدكتور بيعرفه انه عنده جلطه بتضغط على اعصابه وممكن تسبب له عمى، وعشان كده لازم يعمل عمليه بسرعه. وبالصدفه سوبي بتقابل السكرتير وهي ماشيه، فبتكذب وبتقول له انها جت تكشف عشان تعبانه، فبيكذب هو كمان وبيقول لها انه جاي يكشف برضه. وبيبقى عمل كده لان لو مش عايز حد يعرف انه تعبان. ولما بيخرجوا السكرتير بيقول له انت لازم تهتم بسوبي لانها جت النهارده تكشف وشكلها تعبانه. فعلى طول بيجري على البيت يطمن عليها، فبتشكره وبتعمل له القلب الكوري، ولكنه بيفكرها عايزه فلوس، فبيقول لها خدي الفيزا اشتري اللي انت عايزاه وكمان هديكي بكره اجازه عشان تريحي. فبتزعله وبتعرفه ان القلب ده معناه انها بتشكره، فبيقول لها وانا برضو بشكرك، وبيسيب لها الفيزا وبيطلب منها تتدفى كويس وتنام. وتاني يوم بيروح الشركه وبيفضل يفكر فيها وبيبقى عايز يشوفها، فبيفتح كاميرات المراقبه وبيفضل يدور عليها في البيت بس مش بيلاقيها، فبيتخض وبيكلمها على التليفون، فبتطلع له في الكاميرا تطمنه.
وبعد لما بتقفل معاه بتحط صورة تداري بيها الكاميرا، وده لانها بتفتح الخزنة وبتشوف العقد اللي ما بينه وما بين عمتها وفعلا بتلاقيه محول لها فلوس وما كانش بيكذب. وبعدها بتروح مشوار، ولما كانت خارجة بتتفاجئ بيان اللي بيعرض عليها يوصلها، فبتركب معاه وبيتفقوا انهم هيبقوا صحاب وانها هتعزمه على الاكل في مرة عشان تشكره. ولما بتنزل من العربية بتنسى تليفونها فبيروح وراها عشان يديهولها، وبتبقى رايحة تشوف كريس واللي بيقول لها ما تقلقيش يا ماما انا هبقى راجلك واحميكي. في اللحظة دي يان بيجي وبيسألها عنه فبتعرفه انه ابنها، فبتاخد التليفون وبتطلب منه الموضوع ده يفضل سر ما بينهم، فبيوافق وبيمشي. فكريس بيتعصب ويقول لها بالرغم اني بكره ابويا دلوقتي بس مش عايزك تبدليه براجل غيره، انا دلوقتي راجل البيت ولازم تسمعي كلامي. فبتسأله اذا كان عمل الواجب ولا لا، فبيطلع يجري. وعلى الجانب الاخر ماني وفير بيخططوا عشان ينتقموا من سوبي، وفير بتطمنها انها بتدعمها عشان يخلصوا من سوبي وترتبط هي بلو. وللاسف ماني الهبله بتصدقها وبيبان عليها انها مخططه لحاجه. وتاني يوم كريس بيروح للو قدام الشركه وبيقول له خلي بالك من مراتك عشان مفيش راجل تاني ياخدها منك وتقعد انت تعيط. وفي اللحظه دي تنج وسوبي بينزلوا، ولما بيشوفوا كريس بيزعقوا له وبيعرفوا له ان تنج تبقى عمته وبتاخده وبتمشي عشان لو ما يشكش في حاجه. وبيبقى له حب كريس فبيقول لسوبي انه طفل لطيف، فبتقول له ايوه هو لطيف بس عنده اب واخد سايبه ومش عايز يعترف بيه. وبعدها بتمشي وبتروح تشوف كريس وبتعتذره لان هي بعدها عن ابوه، فبيقول لها لا يا ماما انا عارف انك بتعملي كده عشان مصلحتي، وبيحضنها وبيقعد يعيط. وفي الوقت ده لو بيبقى قاعد على اعصابه ومستنيها، وكالعاده لما بتدخل بيجري يقعد وبيبان انه مش مهتم خالص، ولكن لما بيلاحظ انها تعبانه بيجري يعمل لها حاجه سخنه وبيقول لها انه جاب لها هدايا، وبتبقى حاطه امال كبيره بس بتتصدم لما بتعرف ان هو جايب لها ادويه وفيتامينات، فبتحس بالاحباط ومش بتاخدهم. وتاني يوم كريس مش بيبقى طايق ابوه لدرجه انه بيجيب له صوره وبيقعد يرسم له حاجات معفنه على وشه ويتنمر عليه، ومش بيكتفي بكده وبيروح يرسم له على العربيه وبيبوظها. ولما بيجي عشان يصور الرسمه اللي عملها بيتفاجئ ان في راجل بيزعق له فبيطلع يجري. وفي الوقت ده لو بيستنى سوبي عشان يوصلها، ولكنه بيتفاجئ ان عربيته متوسخه. لا وكمان بيلاقي ماني طالعه في مؤتمر صحفي وبتقول ان هو اللي كان بيقرب منها وبيتحرش بيها وسوبي كانت بتساعده، فبيركبوا عربيه تانية بسرعه. ولما كانوا ماشيين بيكتشفوا ان مفيش فرامل وكانوا هيعملوا حادثه، فلو بيحمي سوبي بياخد الضربه كلها وبيغمى عليه. فبتاخده على المستشفى والسكرتير بيجي يطمن عليه، والدكتور بيسألهم اذا كان عمل عمليات قبل كده، فالسكرتير بيعرفه انه عمل عمليه في مخه من 7 سنين وكمان كان في غيبوبه لمده 5 سنين. فسوبي بتستغرب وبتسأل السكرتير عن الحادثه دي، فبيحكي لها انها لما سابته وسافرت جرى وراها بالعربيه عشان يلحقها ولكنه عمل حادثه ودخل المستشفى وفضل في غيبوبه، ولما فاق كان فقد الذاكره. فبتفهم انه ما كانش بيسأل عليها لما كانت مسافره عشان كان تعبان ومش فاكرها، ومش زي ما فيري الحربايه قالت لها، فبتحس بالذنب وبتفضل قاعده جنبه. مش بتعرف حد خالص انه عمل حادثه، وبتقول للمستثمرين انه سافر امريكا عشان شغله وبتمسك الاداره مكانه. ولما بتروح بتحكي لتنج على اللي حصل، واللي بتسالها اذا كانت بدات تحبه تاني فبتنكر. وفي الوقت ده كريس بيبقى واقف يتصنت عليهم وبيعرف ان ابوه في المستشفى، فتاني يوم بيتسحب وبيهرب من المربيه وبيروح له وبيقول له انا عارف انك ما بتحبنيش بس انت ابويا وهفضل وراك لحد ما تحبني. وعلى الجانب الاخر تنج بتعرف سوبي ان في حد بوظ لها فرامل العربيه وبتديها تسجيل كاميرات المراقبه، فبتكتشف ان كريس كان موجود هناك وصور الراجل ده. في الوقت ده كريس بيبقى سهران، ولما بيلاقيها جايه بيجري زي الجبان وبيمثل انه نايم، وبتكتشف انه كداب فبيعتذر لها وبيطلب منها ما تضايقش ابوه الفتره دي لانه تعبان، وبيقول لها انه راح يبوظ له العربيه عشان يضايقه. بيديها التليفون اللي عليه الصور فبتاخده وبتديه لتنج عشان تسلمه للشرطه. والتاني يوم كريس بيصحى بدري وبيشوف اعلان في شركه كون ان هم عايزين ممثلين اطفال، فبيشارك بس هم بيرفضوا، فبيتعصب وبيقعد يشتمهم. وبيقابل يان واللي بيساعده وبيشغله وبيديله عقد عشان اهله يمضوه، فكريس بيعرفه انه هيخلي ابوه هو اللي يمضي، وبيطلب منه ما يجيبش سيره لامه لان هي لو عرفت هتزعقله. وعلى الجانب الاخر سوبي بتبقى مع لو وبتتفاجئ ان فير جايه تزوره، فبتتعصب وبتقول لها ما كنتش اعرف انك حربايه قوي كده. ففير بتقول لها انت اللي حربايه وده لان اخويا كان بيحبني انا قبل ما تظهري. وبعد لما بيخلصوا خناقه هما الاثنين بيمشوا، وكريس بيتسحب وبيدخل عند لو وبيستغل انه نايم فبيخليه يبصم على عقد التمثيل بتاعه. بعدها بيبوسوا وبيوعدوا انه هيزوره تاني وبيمشي. وعلى الجانب الاخر ماني بتعمل مؤتمر تاني عشان تفضح لو، فسوبي بتتدخل وبتعرض لهم الفيديو اللي هي صورته في الاول خالص لما كانوا في الفندق، وبيبان فيه ان ماني حطت له مخدر في الميه وانها اللي بتحاول تقرب منه مش العكس. وبعدها البوليس بيقبض عليها، وده لانها اجرت الراجل اللي فك فرامل عربيه سوبي. ولما سوبي بتخلص من ماني بتروح تطمن على لو وتتفاجئ ان الجده هناك لو بتهزقها وبتكرشها. وفي اللحظه دي لو بيفوق وبينادي على سوبي وبيطلب منها تفضل جنبه، فالجده بتكرشها وبتقول له ما تقلقش يا حبيبي انا اللي هقعد جنبك. فبتسيبهم وبتروح لكريس واللي بيتحايل عليها يروح يزور ابوه لانه تعبان. وفي الوقت ده لو بيأمر السكرتير يتصل بسوبي
وبيمثل قدامها انه تعبان، فبتتخض عليه وبتروح له بسرعه، فبيضحك عليها وبيطلب منها تشربه ميه، وطبعا هو كل ده بيتلكك عشان يقرب منها، ولكنها بتكتشف كذبه وكانت هتمشي، بس بيمسك فيها وبيحضنها وبيتمسكن لحد اما بيخليها تقعد معاه وتاكله السفندي وتهتم بيه. وعلى الجانب الاخر كريس في الوقت ده بيبقى في شغله الجديد، ولما بيخلص وبيقبض بيدي للمربيه جزء من الفلوس، وبعد كده بيروح يزور ابوه وبيديله باقي الفلوس وبيقول له انا هشتغل عشان خاطرك، وكان لسه هيقرب منه بس لو بيصحى، فبيقول له الحمد لله على السلامه يا بابا، فبيقول له انا مش ابوك. فكريس بيعرض عليه انه هيديله فلوس وفي مقابل كده يلعب معاه ماتش كوره ضد صاحبه. وفي اللحظه دي تينج وسوبي بيوصلوا وبيستغربوا لما بيلاقوا كريس، بس تينج بتاخده عشان تروحوا، ولو بيطلب من سوبي تفضل جنبه، فكريس بيقول لها لا ده واحد واخده شرير مالكيش دعوه بيه، فبتمشيه وبتقعد مع لو اللي بيستغلها وبيجبرها تدعك له راسه، وبيعرفها انه هيخرج من المستشفى، وبيروحوا البيت سوا، لكنهم بيتفاجئوا بالجده واللي بتكرش سوبي، فلو بيقول لها انها مراته ولو مشيت هيمشي هو كمان، فالجده بتتضايق من كلامه، بس لو بيروح وراها وبيصالحها. وتاني يوم لو بيستغل انها جنبه في الشركه، فكان هيعرض عليها يخرجوا سوا، بس يان بيكلمها وبيقول لها انه عازمها على الاكل فبتوافق. ولما لو بيعرف انها خارجه معاه بيتعصب وبيراقبها وبيروح يقعد معاهم على نفس الترابيزه، لا وكمان بيبدا يقرب منها وياكلها ويهتم بيها عشان يغيظ يان. ومحدش في الرجاله بيكون طايق التاني، وبيقعدوا يبصوا لبعض وعينهم بتطلع شرار، وبيروح وهو غيران لدرجه انه بيأمرها ما تخرجش مع يان تاني. تاني يوم بيروح الشركه وبيقعد يفكر فيها، والسكرتير بيخش وبيقطع اللحظه الرومانسيه، وبيبقى عنده فضول يعرف علاقتهم كانت عامله ازاي، فالسكرتير بيوري له فيديو يوم فرحهم واللي بيبين قد ايه ان هما كانوا مبسوطين وبيحبوا بعض، فلو بيتأثر لدرجه انه بيفتكر شويه حاجات عن علاقتهم. ولما بيروح البيت بيمثل انه تعبان عشان تهتم بيه، وبيطلب منها توديه اوضته، فبتوديه فعلا، فبيحضنها وبتبقى فاهمه كل ألاعيبه. وتاني يوم بيصحى بدري يعمل لها الفطار، لا وبياكلها، وقبل ما يبوسها الجرس بيضرب، وبيتفاجئ انه كريس اللي بيطلب منه يلعب معاه ماتش كوره ضد صاحبه اللي بيتنمر عليه، فبيرفض. فكريس بيقول له انه لو ما جاش معاه هيضايق سوبي، انما لو راح معاه هيساعده ويخلي سوبي تحبه، فلو بيوافق وبيروح معاه وبيأكد له انه شاطر وهيهزم صاحبه. بس لما بيجي يشوط الكرة بيتقلب على ظهره من غير حتى ما يلمسها، وبيبقى شكله وحش والاطفال كلهم بيضحكوا عليه، فكريس بيحس بالاحباط وبياخده وبيمشوا. وفي السكه بيساله اذا كان بيعرف يغني او يرقص او يعمل حاجه، فلو بيقول له لا، فبيتعصب وبيقول له العم يانا احسن منك على الاقل وسيم وجاب لي شغل، فبيلحق نفسه بسرعه، بيطلب من لو ما يعرفش سوبي انه بيشتغل وبيطلع يجري. ولو الفتان بيروح يقول لسوبي وتينج واللي بيزعقوا لكريس، فبيفضل يعيط، ولو بيطلب منها تروح معاه عشان يجهزوا نفسهم لان بكره عيد ميلاد الجده، فبترفض وبتعرفه ان هي هترجع بالليل لانها هتقعد مع كريس دلوقتي عشان تواسيه، فبيمشي. ولما بتخرج بتتفاجئ ان لو واقف مستنيها كل ده، فبتقول له انها بتحب كريس، وده لان ابنهم لو كان عايش كان هيبقى قده زيه، وبتطلب منه يحبه ويعامله كويس، فبيوافق. وتاني يوم سوبي بتجهز نفسها وبتلبس فستان تحفه عشان العيد ميلاد، ولكن لو بيغير عليها وبيأمرها تقلعه عشان جسمها باين، فبيطلع معاها يختاروا واحد، ولكن بيكتشف ان كل فساتينها قصيره، فبيديها الزي الرياضي وبيأمرها تلبسه، فبتقول له لا البسه انت، فبيسمع كلامها وبيلبسه زيها وبيروحوا العيد ميلاد سوا. وبعد شويه بيجي بياو وبيعرف لو ان هو رجع له 8 مليون بدل الفلوس اللي خسرها للشركه. ولما سوبي بتسمع الكلام ده بتشك ان بياو له علاقه باللي حصل لعمتها، فبتكلم تينج وبتطلب منها تراقبه هو وحبيبته. وفي الوقت ده الجده بتبقى مبسوطه وبتقول لفيري ان نفسها يبقى عندها حفيد، ففيري الخبيثه بتقول لها ان سوبي كانت حامل ولكنها اجهضت الطفل، فالجده بتمسك سوبي تهزقها وما بتكونش طايقاها، بس لو بيدافع عنها وبيعرف الجده انها حامل، فبتقول لها سوبي حبيبه قلبي وبتقعدها وبتهتم بيها. بعد الحفله فير بتروح وبتطلع كتاب العطور بتاع ام سوبي من مكتبها، وشكلها هي اللي سرقته، بس ليه وازاي عملت كده ده اللي احنا هنعرفه قدام. وعلى الجانب الاخر سوبي بتزعق للو لان كتب على الجده وقال لها انها حامل، فبيقول لها بجد انا نفسي نخلف طفل بس ما يكونش بارد وخبيث شبه كريس، فبتتعصب وكانت لسه هتقول له ان ابنهم، بس بتمسك نفسها على اخر لحظه. ولما بيروحوا البيت بيبدا يقرب منها ولكنها ما بيكونش طايقاه، فبتهزقه وبتخرجه من الاوضه، فبيتعصب وبيروح يتدرب على السكرتير الغلبان وبيفضل يضرب فيه، فالسكرتير بيبدا يديله شويه نصايح عشان يقرب منها، فلو بيأمره يبعت حد يشيل الكاميرات من البيت لانه خلاص بقى واثق في سوبي. واللي لما بتصحى تاني يوم بتلاقيه مديها شهاده الطلاق، وبيقول لها انا لو زعلتك في يوم ابقي وقعي عليها وتطلقي مني، وكمان هديكي 99.9% من نسبه اسهم شركتي، وهخلي معايا 1 من 10 عشان احاول اقرب منك تاني واصالحك. وتاني يوم بتقابل تينج وبتحكي لها عن اللي له عمله، وبتبدا تحس انها بتحبه وبتتضايق لان هي المره دي بتقرب منه عشان تنتقم، فتينج بتنصحها تسمع كلام قلبها عشان ما تندمش. وفي اللحظه دي يان بيكلمها وبيطلب منها تقابله، فبتروح، ويان بيطلب منها تعرف له ان كريس يبقى ابنه عشان ما تظلمهوش معاهم. ولما لو بيعرف من سكرتيره ان هي خارجه وعماله تهزر وتضحك مع يان بيتعصب، فبيؤمر سكرتيره ياخد هدايا ولعب كتير ويوديها لكريس، وبيجري هو على المطعم اللي موجودين فيه، واول لما بيشوفها بيقرب منها، وبيتفاجئوا في فير اللي جايه تدي سوبي الاكل اللي الجده عملته لها عشان خاطر الجنين. وبيتصدم يان لما بيعرف انها حامل، فلو بيقول له خلي عندك دم بقى وما تخرجش معاها تاني
تاني وبياخدها وبيمشي، وبيروحوا على الشركة وبيزنقها وبيسألها هي كانت بتعمل ايه معاه، فبتقوله انهم كانوا بيتكلموا في الشغل عشان يقنعوا سي تشتغل مع شركتهم وفي نفس الوقت شركة كو عشان يحسنوا مستواهم هما الاتنين في السوق. وبالليل بيروحوا هما الاتنين يقابلوا كو عشان يناقشوا شروط تعاونهم مع سيا، وبيغير لما بيلاقي يان بيعملها كويس فبيضربها في رجليها وبيقولها احترمي نفسك. وللاسف بيتخانق مع كو على الشروط والاجتماع بيبوظ، وكو كان هيضربه ولكنه بيفلت فبيخبط في سوبي واللي بتقع ورجلها بتتعور، فبيتخض عليها وبيشيلها يروحها. وعلى الجانب الاخر كريس بيبقى زعلان وبيشتكي لتنج لان اهله مش معبرينه، بس فجأة بيلاقي السكرتير داخل عليه بالهدايا فبيتبسط وبيرحب بيه، على عكس تنج اللي ما بتكونش طايقاه. ولما السكرتير كان داخل الحمام بيدخل اوضه سوبي بالغلط وبيشوف الخطه اللي هي عاملاها فبيشك فيها وبيأمر واحد انه يراقبها. وفي الوقت ده لو بيدعك لسوبي رجليها، وفجأة فير والجده بيجوا واللي بتهزق له لانه بيحط لها دواء ما ينفعش للحوامل، وبتأمر فير تطلع تجيب لسوبي هدوم وبتقول لهم لا انا لازم اقعد معاكوا عشان اخلي بالي منها لحد ما تولد. ولما فير كانت بتجيب الهدوم بتحط كتاب العطور في الدرج بتاع لو، وبتنزل تعرف الجده ان كل واحد قاعد في اوضه، فبتقول لها اكيد هم عاملين كده عشان سوبي حامل. والجده بتصمم ان هي وفير يباتوا مع سوبي، بس لو بيقول لها لا يا جدتي ارتاحي وانتوا انا اللي هبات معاها وهنام على الارض كمان. فبينام على الكنبه ولكنها بتبقى قصيره فبيجري جنبها على السرير وبيحضنها وبيناموا على كده. بس سوبي بتصحى بالليل وبتقعد تتغزل فيه وبتقول معقول القمر ده يبقى زوجي وقرة عيني، ولما بتنام بيطلع صاحي وسمع كل الكلام اللي هي بتقوله وبيتبسط. وتاني يوم بيبقى عندهم عرض ازياء وسوبي هي اللي منظماه، وبيبقى فيه فستان تحفه معمول مخصوص للعارضه الرئيسيه الجديده اللي سوبي كانت مختاراها، وللاسف واحده من صحابها بتدوس لها على الفستان وبتقطعه. ولما سوبي بتعرف بتدخل تظبطه وبتخليه احسن من الاول وبيبهر الناس كلها والعرض بينجح. ولما بيخلصوا سوبي بتتفاجئ ان يان بيعتذر لها، وده لان اخوه كان باعت حد يقطع الفستان. وفير الحربايه بتبقى جنبها فبتمثل ان هي اتكعبلت وبتوقع على سوبي الهدوم، وده كله عشان توديها المستشفى وتثبت انها مش حامل قدام الجده. واللي لما بتعرف انها مش حامل بيغمى عليها وبتدخل المستشفى. وبعد شويه يان بيقابل فير وبيسالها اذا كانت فاكراه، وده لان هما الاتنين متربيين في نفس الملجأ، بس هي بتقوله انها مش فاكراه وبتسيبه وبتمشي وبتقابل لو، واللي بيفاجئها لما بيطلب منها تدور على شاب عشان تتجوزه. ولما بيرجع المكتب بيعرف السكرتير انه هيتقدم لسوبي ويعترف لها انه رجع يحبها زي زمان واكتر، فبيكلمها. ولما بيعرف انها خارجه بيأمرها تلبس لبس طويل والا هيولع فيها، وبيطلب منها لما تخلص شغل تجيله على المطعم لانه مجهز لها مفاجأة. ولما بتقفل معاه بتطلع عشان تغير هدومها زي ما قال لها. وعلى الجانب الاخر فير بتبقى قاعده مع الجده واللي بتعرفها ان نفسها تشوف ألبوم الصور بتاعهم لما كانوا صغيرين عشان تستعيد الذكريات الحلوه. ففير بتكلم سوبي وبتطلب منها تجيب لهم الألبوم وبتعرفها انه في اوضه لو، فسوبي بتطلع تجيبه ولكنها بتلاقي كتاب العطور عنده في المكتب، فبتحكي لتنج على اللي حصل وبترجع تشك في لو تاني. فتنج بتطلب منها تساله الاول عشان ما تظلمهوش. وفجاه المستشفى بيكلموها فبتروح لهم وبيعرفوها ان عمتها حالتها خطيره ولازم تدخل العمليات في اسرع وقت وممكن تموت جوه. وبيوصل لها تسجيل وبيبان فيه ان له السبب في اللي حصل مع عمتها، وكمان بيحاول يداري على الادله. فبتطلع في مؤتمر صحفي عشان تفضحه وتطلق منه على الهوا، وطبعا الكل بيبقى قاعد يتفرج وخصوصا فير. وفجاه تنجي بتقطع النور فسوبي بتفهم ان في اخبار جديده ظهرت، فمش بتعلن طلاقهم وبتقول ان هي ولو في الاول كانوا متخانقين بس دلوقتي بقوا مبسوطين وعايشين حياه سعيده. وطبعا فير بتصوت على عكس لو اللي بيبقى فرحان، وده لانه بيبقى موجود في المطعم ومجهز لها اجواء رومانسيه عشان يعترف لها بحبه. وفجاه بيتصدم لما السكرتير بيبعت له رساله وبيعرفه ان سوبي مش بتحبه وانها كانت بتستغله عشان تنتقم منه بسبب اللي عمله مع عمتها. فلما بتيجي بيواجهها بالحقيقه اللي عرفها وبيقول لها انه ندمان لانه وقع في حبها مره تانية، وبيعرفها انه هيطلقها وبيمشي. فبتحاول تجري وراه توقفه وتعرفه ان هي كمان بتحبه بس مش بتلحق، وبتتاثر لما بتشوف الالعاب الناريه اللي مجهزها لها، فبتقعد تعيط وبيبقى يان واقف شايفها وبيتاثر. وتاني يوم لو بيبقى متعصب لدرجة انه بيتخانق مع الموظفين لحد ما السكرتير بيجي يعرفه الحقيقة وبيقوله ان بياو كان السبب في اللي حصل مع عمة سوبي، وعشان هو عمه شغال عنده في الشركة سوبي شكت فيه فبيأمره يجيب بياو في اسرع وقت. وعلى الجانب الاخر سوبي بتدخل في حالة اكتئاب ومش بترضى تاكل، حتى لما كريس بيعمل لها الاكل بنفسه وبيتحايل عليها بترفض، لحد ما تنجي بتيجي تهديها وبتقول لها انها هتجيب بياو عشان تعرف منه الحقيقة كلها. وفي الوقت ده السكرتير بيعرف مكان بياو اللي اول ما بيشوفه بيهرب منه، بس تنج بتبقى واقفة وبتضربه وبتمسكه وبتتخانق مع السكرتير على مين اللي هياخده، لحد ما بتتعصب وبتضرب السكرتير وبتاخد بياو وبتديه للبوليس. وبيعترف انه خدع عمة سوبي بأمر من كو عشان يسرق كتاب العطور اللي عندها، وان لو ما كانش يعرف حاجة عن الموضوع ده خالص. والسكرتير بيعرف لو باللي حصل ولكنه بيفضل يشرب لحد ما بيسكر وعينيه بتوجعه. فتاني يوم بيروح للدكتور واللي بيقوله ان حالته بقت خطيرة جدا ولازم يعمل العملية بس بيرفض. فالسكرتير مش بيستحمل وبيقابل سوبي ولكنه
ومش بيقولها حاجة، وبيديها فلاشة وبيسيبها وبيمشي. ولما بتفتحها بتلاقي فيديو لو وهو بيعترف لها بحبه قبل ما تيجي، لا وكمان كان بيجهز لها كلام رومانسي، فبتتأثر وبتبقى ندمانة على اللي عملته. وتاني يوم بتروح معاه اجتماع عشان يناقشوا تعاونهم مع سيا، وكو هو كمان بيكون هناك لأنه عايز يتعاون معاها. فمديرة أعمالها بتعرفهم إن هم هيعملوا مسابقة تصميم ما بينهم، واللي هيكسب فيهم هيشتغلوا مع شركته. وبعد الاجتماع بتحاول سو تكلمه ولكنه بيرفض، فالسكرتير بيحاول يصالحهم وبيطلب منها تركب جنبه في العربية، بس لو بيهزقها وبيمشي، فمش بتستسلم وبتجري وراه على الشركة، فبيرفض يسمعها وبيعرفها إن ملهاش علاقة بالمسابقة بتاعت سيا، وبيقولها إن من الأحسن تمشي من الشركة لأن مش عايزة أشوفك. وبيضخ وبيتعب جامد، فبتجري عليه عشان تساعده ولكنه بيزعق لها وبيأمرها تمشي. وتاني يوم بتبدأ أول جولة من المسابقة، وللأسف لو بيخسر وكو هو اللي بيكسب. وطبعا كو بيشمت فيهم وبيهزق لو. طبعا الكلام ده بيعصب سوبي اللي مش بتسكت وبتهزقه لحد ما بيمشي. وبعدها سوبي بتقابل لو في بيته وبتعرض عليه ان هي تبقى المصممة الأساسية في المسابقة بتاعت سيا، وبتأكد له ان هي هتكسب، وبتعرفه انها لو خسرت هتقدم استقالتها وهتمشي ومش هتوري وشها تاني. وعشان هو مش طايقها وواثق في خسارتها بيوافق على كلامها وبيعملوا اتفاق بكده. بس سوبي بتثبت له العكس وبتفضل تشتغل لحد ما بتكسب الجولة التانية في المسابقة. وبيبقى كده فاضل لهم الجولة الأخيرة، فبتقعد تشتغل ياما لحد ما بتتعب وبتنام. ولو أبو قلب حنين بيجي عشان يطمن عليها، وأول لما بتصحى بيمشي، فبتمسكه وبتحاول تصالحه، فبيعرفها إنه جاي هنا عشان يطمن على الشغل مش عليها، وبيخرج. ولما بتروح البيت بتلاقي كريس نايم، بس فجأة بيصحى لما بيعرف إن هي جت، فبتعتذر له لأن هي مش مهتمية بالفترة الأخيرة. فبيقول لها ولا يهمك يا ماما، أنا مقدر إنك بتشتغلي عشاني. وبيقول لها أنا مش عايزك تزعلي لأن أبويا ده واحد واخده وشرير وما يزعلش عليه، وبيحضنها وبيواسيها. ولما بتيجي الجولة الأخيرة في المسابقة بتكسب سوبي، ومديرة أعمال سيا بتعلن إن هي هتتعاقد مع شركة لو. وللأسف تاني يوم بيظهر خبر عن المصممة اللي انتحرت من 7 سنين بسبب سوبي، وطبعا الخبر ده بيقلب الدنيا وبيقلل أسهم شركة لو، واللي في الوقت ده بيبقى قاعد مع المستثمرين واللي بيطلبوا منه يرفض سوبي، ولكنه بيرفض وبيأكد لهم إنه هيحل الموضوع. ولما بيرجع المكتب بيتفاجئ بسوبي واللي بتطلب منه يوقع على ورق استقالتها وكمان الطلاق، وبتقوله إن هي هتعمل كده عشان شركته ما تتأثرش، فبيقول لها إنه موافق وهيمضي. وبعد لما بتمشي بيرمي الورق، فبيبدأ يستعيد جزء من الذاكرة وبيفتكر إن هي سابته برضه من 7 سنين عشان خاطر نفس المشكلة، فبينهار وبيغمى عليه والسكرتير بيوديه المستشفى. ولما سوبي بتعرف بتجري عشان تطمن عليه وبتعتذر له على اللي عملته، ولما بيفوق بيكرشها فبتمشي، فبيتضايق لأنها مش متمسكة بيه وما قعدتش تتحايل عليه كمان شوية. ولما بتروح بتحكي لتنجا على اللي حصل، وبتتفاجئ إن كريس بيقول لها ما تقلقيش يا ماما، أنا هساعدك وهخليك تصلحيه. فتاني يوم بياخد عربيته الصغننة واللي عيني فيها وبيروح على بيت لو، واللي لما بيشوفه بيكرشه، بس كريس بيقول له خلي بالك انا امي مع راجل تاني غيرك، وبيديله عنوان المكان اللي هم فيه. وعشان الغيره مره بيروح لها فعلا وبيزعق للراجل اللي كان هيقعد معاها وبيمشيه، وبيطلب من صاحبته اللي جايه معاه تقعد تستناه. وطبعا سوبي بتتعصب لما بتشوفه مع واحده ولكنها بتتملك نفسها، فبتعترف له بحبها وبتقوله انها جهزت المكان ده عشانه، فبتعرض عليه يسامحها ويتجوزوا مره تانية، بس هو بيرفض وبيمشي. ولكنه بيبقى في اسعد لحظات حياته لان هي اللي بتجري وراه زي ما كان بيعمل معاها زمان. ولما بيروح البيت بيتفاجئ ان في اكل معمول، فبيقفش سوبي واللي بتبقى مستخبيه ورا الستاره وبيعرف انها اللي عملته، فبيكرشها لكنها بتمثل ان هي هتقع عشان تحضنه وتقرب منه، بس هو مش بيتاثر وبيشيلها وبيرميها بره البيت. وبالرغم ان اكلها طعمه وحش الا انه بيستحمل وبياكله عشان خاطرها. وعلى الجانب الاخر كو بيبقى قاعد في احتفال، ولكنه بيتفاجئ باتصال من ابوه واللي بيهزقه لانه بياخد فلوس الشركه وبيضيعها. وبعد لما بيقفل معاه بيقول ليان انه هينتقم منه لو عارف انه هو اللي قال لابوه على موضوع الفلوس. وتاني يوم يان بيقابل سوبي وبيديها المستندات اللي تثبت ان كو بيضيع فلوس الشركه، وكمان ان هو كان السبب في اللي حصل مع عمتها وبيعتذر لها. وفجاه من حيث لا ندري بنلاقي لو قاعد جنب سوبي، لا وكمان بيهزق يان وبيكرشه. وسوبي بتفكر انه خلاص سامحها لانه لسه غيران عليها، فبيقول لها انه عمل كده عشان صورته قدام الناس لان هي لسه دلوقتي مراته، وبيأمرها ما تقربش من راجل تاني غيره وبيسيبها وبيمشي. فسوبي بتتبسط وبتودي المستندات للبوليس واللي بيقبض على كو بيدخلوه السجن. وتاني يوم ابو المصممه اللي انتحرت بيجي قدام الشركه وبيهاجم سوبي، وكان هيضربها بس لو بيحميها وبياخد الضربه مكانها. فسوبي بتروح معاه البيت وبتعالج له ايده وبتشكره على اللي عمله، وبتبدا تحكي له وبتعرفه ان من 7 سنين كانت مشاركه في المسابقه الوطنيه، وكان معاها مصممه تانية واللي سرقت تصميمها وقدمته معاها، بس لجنه التحكيم ما صدقوش سوبي واتهموها انها اللي حراميه، خصوصا ان المصممه التانية انتحرت عشان تثبت انها صاحبه التصميم الاصلي. فبيتعاطف معاها وبيحضنها. وتاني يوم السكرتير بيعرفه ان كان معاهم متسابق تالت في المسابقه، والشخص ده هو اللي كسب بعد ما استبعدوا سوبي، وهو حاليا بعيد عن مجال الازياء وعنده مطعم. فبيروح يقابله وبيعرفوا انه عامل مؤتمر
المؤتمر بكره وبيطلب منه يجي يقول الحقيقه عشان ينقذوا سوبي، واللي بتبقى جايه برضه عشان تقابله، بس لو بيهديها وبيعرف انه حل الموضوع. فبتاخده بيتمشوا وبيبقى خلاص صالحها، فبيقعد يشجعها وبيقول لها كلام رومانسي ولكنه بيتعب، فبتاخده وبتروحوا البيت. وبيبقى عنده برد فبتهتم بيه وبتسيبه نايم على السرير وبتنام على الارض عشان ما تتعديش منه. وبتتفاجئ لما بتلاقيه سايب السرير واتسحب ونام جنبها على الارض، لا وبيحضنها كمان. وتاني يوم كريس بيلعب مع لو وبيقدر انه يكسبه، فبيقعد يتريق عليه، وبتدخل عليهم سوبي اللي بيبقى عندها برد هي كمان، فكريس بيستغرب فبيبدا يشك فيهم، فلو بيحط له الاكل في بقه وبيطلب منه يروح يلعب. فكريس بيديله اللعبه بتاعته وبيقول له انا وانت هنبقى ابطال خارقين عشان نحمي سوبي، وبيسيبهم وبيمشي. وسوبي بتبقى عايزه تقول له ان كريس ابنه، بس بتتراجع على اخر لحظه. وتاني يوم بيعملوا مؤتمر صحفي عشان يبرئوا سوبي، وبيتفاجئوا ان المصمم التاني وابو المصممه اللي انتحرت جايين، وابوها بيعرف الناس ان سوبي بريئه وان بنته هي اللي سرقت تصميمها. فبيحكي لهم ان بنته اضطرت تعمل كده لانه كان تعبان ومحتاج فلوس، وبيدي لسوبي ولو مذكرات بنته اللي بيعرفوا منها ان فير هي اللي اتفقت معاها، والمصمم هو كمان بيشهد على براءتها، وده لانه كان الصديق المقرب للمصممه التانيه وكان شايفها وهي بتسرق التصميم وبتنسبه لنفسها. وطبعا سوبي بتبقى فرحانه بس بتتكعبل ورجلها بتوجعها، فلو الحنين بيشيلها على ظهره وبيشجعها وبيتغزل فيها. وبعدها بيروح يقابل فيرو بيواجهها بالحقيقه، وبيعرفها انه حاجز لها تذكره عشان تسافر بره الصين خالص، ولو رفضت هيفضحها وهيعرف الجده حقيقتها. وبالليل بيقرر يخرج سوبي، فبياخدها مكان رومانسي وبيقعدوا يرقصوا هما الاتنين وبيبقوا مبسوطين. وعلى الجانب الاخر فير بتخاف من تهديد لو ليها، فبتقرر تسافر وتودع الجده. وتاني يوم لو بيبقى مبسوط، فبيقعد يقول لسوبي كلام رومانسي وفي نفس الوقت بيشجعها عشان تبقى مصممه شاطره. وفجاه يان بيكلمها بيطلب منها تقابله، طبعا لو بيبقى غيران، فبتطمنه وبتعرفه انهم هيتكلموا في الشغل، فبيطلب منها تبوسه من خده عشان يوافق تروح، فبتنفذ كلامه وبتسيبه وبتمشي. وفي الوقت ده كريس بيبقى قاعد مع صاحبه اللي كان بيتنمر عليه في الاول، بس هو دلوقتي سامحه وبقوا اصدقاء مقربين. وفجاه بيجي شخص غريب وبيخطفه، وبنعرف ان الشخص ده يبقى كول اللي لسه خارج من السجن حالا، وخطف كريس عشان ينتقم من سوبي، خصوصا انه عرف ان هي اللي بلغت عنه. المهم ان كريس بيحذره بيقول له خلي بالك انا شخص مهم ومشهور، وكمان ليا مواعيد اكل بلتزم بيها، وبيأمره يجيب له فراخ. فبيزهق منه وبيجيب له اكل، فكريس بيقول له خلي بالك انا لو بيا وامي عرفوا انك خاطفني مش هيسكتوا. فكو بيتخانق منه وبيكتفه في الكرسي وبيحط له فرخه في بقه عشان يبطل كلام. فبيكلم سوبي وبيعرفها انه خطف ابنها وبيطلب منها تيجي تقابله هي ولو لوحدهم. فبتكلم لو بيروحوا هما الاتنين عشان يقابلوه، وكو بيساله ايه شعورك دلوقتي وانا خاطف ابنك. فلو بيتصدم لما بيعرف ان كريس يبقى ابنه فعلا، فبيتملك نفسه وبيحاول يسيطر على كو عشان ما يأذيهوش. بس في اللحظه دي يان بيجي وبيضربه، وكو كان هيعور كريس بس يان بيحميه وبياخد الضربه مكانه. ولما بيرجعوا البيت كريس بيطلب من سوبي يرجعوا ايطاليا، وده لانه حاسس ان لو مش بيحبه، فبتواسيه وبتاكد له انه بيحبه وان كل حاجه هتبقى كويسه بكره، وبتنيمه وبتنزل تقعد مع لو، واللي بيعاتبها لانها خبت عنه. فبتعرفه انها كلمته بس فير ردت عليها وقالت لها انه مش عايز يشوفها تاني، فبيسامحها وبيحضنها وبيأكد لها انه هيبقى اب وزوج كويس من بكره. وبيطلع يطمن على كريس وبيقول معقول القمر ده يبقى ابني، وبيقعد يتصور معاه وبيبقى فرحان. وتاني يوم بيصحى بدري وبيبدا يقرب من كريس ولكنه ما بيكونش طايقه، وبيأمره ما يقعدش معاهم على السفره ويروح يقعد على كرسي هناك لوحده. وعشان كريس قلبه حنين بيسمح له يقعد على السفرة، بس مش بيرضى ياكل من اي حاجة بيديها له. ولما بيعرف ان سوبي خارجة بيقول لها ان جاي معاكي عشان مش هقعد مع الراجل ده لوحدي. وفجأة بنلاقي الجدة جاية تجري وبتمسك كريس وبتقعد تبوس فيه، وده لانها حققت حلمها خلاص وبقى عندها حفيد. المهم انها بتقول لكريس ان هيقعد معاها هي ويلعبوا سوا، فبيوافق. وبعدها لو بيروح الشركة وهو فرحان لان عنده ابن، وبيقعد يبص على صوره هو وكريس ومش بيشتغل. وبيعرف السكرتير انه هيروح بدري عشان يقعد مع ابنه ومش هيروح معاهم الاحتفال النهارده. فالسكرتير بيتبسط وبيعرف زمايله بالخبر ده، واللي بيتبسطوا هم كمان لانهم هيحتفلوا على راحتهم. تبقى سوبي هي كمان معاهم، وبيتفاجئوا في نص الحفله لما بيلاقوا له جاي، وبيبقى جاي عشان سوبي. ولما بيشوفها لابسه فستان مكشوف بيزعق لها وبيسمح لبقيه الموظفين انهم يحتفلوا، وبياخد سوبي وبيمشوا. وبعدها بنشوف السكرتير وهو بيتخانق مع تينج، وبيدخلوا في تحدي ضد بعض وبيسكروا هما الاتنين جامد. وتاني يوم السكرتير بيصحى بيلاقي نفسه في فندق، لا وبيلاقي تينج سايبله 249 يوان تمن الليله اللي قضيتها معاه امبارح. فبيتكسف وبيروح الشغل وهو مداري وشه، وبيزعق لتينج في اوضه لوحدهم وبيقول لها معقوله شايفاني رخيص للدرجه دي؟ فبتقول له معلش، وبتديله عمله كمان وبتقول له انت تستاهل 250، وبتقعد تضحك عليه. وبتبقى الشركه كلها سمعت الكلام ده، فاي حد يقابل السكرتير يقول له يا ابو 250 ويقعد يضحك عليه. فبيحس بالفضيحه، خصوصا لما بيلاقي له هو كمان بيتريق عليه. وبعد كده بيصعب عليه فبيديله اجازه عشان يصيف. وعلى الجانب الاخر يان
يمسك إدارة شركات عيلته بدل كو، وبنعرف إن هو أول واحد استقبل كو لما خرج من السجن، وكمان حرضه إنه يخطف كريس عشان ينتقم من سوبي، وبنعرف إنه عمل كده عشان ينتقم من كو ويرجعه السجن تاني ويمسك إدارة الشركة مكانه. وبيبقى يان على علاقة بمساعدة عمة سوبي، وبيطلب منها تشتغل عند سوبي في الشركة عشان تنقله أخبارها. فتاني يوم المساعدة بتطلب من سوبي تشغلها عشان هي بتعتبرها زي أختها بتوافق. وعلى الجانب الآخر كريس بيبقى قاعد في البيت لوحده، وفجأة بيلاقي لو جاي ومعاه لعب كتير، فبيقعد يتريق عليه وعلى الحاجات اللي معاه. وأول لما بتيجي سوبي بيحضنها وبيقعد يقول لها كلام حلو، وبيطلب منها تاخده تفسحوا بكرة، بس لو ما يجيش معاهم، ولو مش بيسكت وبيروح معاهم وبيبقى واقف بعيد لأن كريس أمره بده. بس بعد كده بيصعب عليه فبياخد منه الجيلات اللي جايبها وبياكلها، وبيقول له ما تفكرش ان انا سامحتك، انا باكل بس عشان جعان. ولما بيروحوا بيقعدوا يلعبوا سوا، ولو بيتضايق لما بيلاقي كريس بيعامل يان احسن منه، وكريس بيغيظه لما بيقول انا بحب يان وما بحبكش، فبيتعصب وبياخد يان وبيكرشه بره البيت. فسوبي بتتضايق وبتحاول تخفف عن لو. وتاني يوم الصبح كان هيقرب منها ويبوسها، بس بيتفاجئ لما بيلاقي كريس نط ما بينهم على السرير وبيقول له ابعد عن امي انا بس اللي ابوسها. وبيبقوا هما الاتنين غيرانين من بعض، فبيقعدوا يتخانقوا لحد ما كريس بيصالحوا. وعلى الجانب الاخر السكرتير بيروح يصيف وبيقعد يعكس في الستات لحد ما بيقابل تنج بالصدفه، واللي بتشده غصب عنه عشان يخرجوا سوا. ونرجع لسوبي واللي بتشغل المساعده معاها في الشركه، وبيبداوا كلهم يشتغلوا على مجموعه الازياء الجديده اللي هيصدروها. وبتقعد في الشركه لوقت طويل، والوضع ده بيعصب لو. ولما بترجع بيقول لها ما تنسيش انك وراكي زوج وابن ولازم تهتمي بيهم شويه، فبتتمسكن وبتصالحه لحد ما بيسامحها. وعلى الجانب الاخر تنج بترجع مع السكرتير واللي شخصيته اتغيرت تماما وبقى اجمد من الاول، لدرجه انه بيبوس تنج غصب عنها. بس بنكتشف ان كل دي تهيؤات وان لسه جبان وبيخاف من تنج زي الاول. المهم ان بعد اللي حصل ده بيتكسف فبيرملها الشنط وبيطلع يجري. وبنعرف ان سوبي هي اللي كانت باعته تنج وراه عشان خاطر تقرب ما بينهم. ولما السكرتير بيعرف كده بيتضايق، خصوصا ان لو كان عارف وما قالوش. ولما بيلاقي تنج جايه عندهم المكتب بيبقى عايز يضربها، بس بيخاف منها فبتسيبوه وبتمشي. فبيجري وراها وبيديها الشنطه جايبها لها هديه، وبيقول لها انه اشتراها ب20,000. فبتصوت له لانه بيبعزق الفلوس، وبتعرفوا ان اغلى شنطه هي شارياها ب500 بس. فبيخاف منها وما بيكونش فاهم يعمل ايه عشان يرضيها. وبتبقى سوبي تعبانه من الشغل، فلو بيدعمها وبيدعك لها ظهرها، وبياخدها على المطعم اللي كان هيعترف لها فيه بحبه، وبيبقى مجهز اجواء رومانسيه. وطبعا هي بتبقى طايره من السعاده فبتشكره. تعرفوا انها ترجع الشركه عشان وراها شغل كتير، ولما تخلص هتقضي بقيه الوقت معاه. وبتبقى سوبي شغاله على تصميم فستان مميز، وبنعرف ان هي جايباه من كتاب العطور بتاع والدتها، وده لان هي حاطه فيه تصاميم جديده ومميزه محدش يعرفها. وجاز نفسها عشان تطلع في بث وتوري الجمهور الفستان ده، ولكنها بتتفاجئ ان فير سبقتها وطلعت قبلها في بث وكان معاها نفس الفستان، وقالت ان هي اللي مصمماه، وعرفت الناس ان هي بقت مصممه في شركه يان. وبنرجع بالزمن وبنعرف ان فير في المطار ما سافرتش وقررت تقعد عشان تنتقم منهم، وكمان كان معاها نسخه من كتاب العطور بتاع ام سوبي، وراحت عرضته على يان وعرفته ان هي هتديهوله، بس في المقابل شغلها عنده في الشركه فوافق. ونرجع للوقت الحاضر مع سوبي واللي بتستغرب ازاي فير وصلت للتصميم ده، خصوصا ان محدش يعرف حاجه عن كتاب العطور اللي هي ولو والمساعده ويان. فلو بيقول لها انه شاكك في المساعده، بس هي بتاكد له انه مستحيل تعمل كده. فبيقول لها خلاص يبقى يان هو اللي عملها. فبتروح تقابله وبتساله عن موضوع فير، فبيلعبها في الكلام ومش بيرضى يقول لها على حاجه، فبتشك فيه اكتر. فبتروح تعرف لو باللي حصل واللي بياكد لها انه هيوصل للي عمل كده. وفجاه بيجيله اتصال من فير وبتطلب منه يقابلها. فسوبي بتروح تقابلها، وطبعا فير بتتصدم. فبتسالها عن كتاب العطور، ففير بتعرفها انها اللي سرقته، وبتهددها انها لو ما بعدتش عن لو هتدمر حياتها وتأذيها، وبتسيبها وبتمشي. وبالليل سوبي بترجع للشركة وبتفضل تشتغل لوقت متأخر، وكالعادة لو الحنين بيجي يدعمها ويشجعها. لا وتاني يوم بيجيب لها أكل وبيقعد يأكلها، وطبعا هي بتبقى مبسوطة وبتقعد تشتغل لحد ما بتخلص المجموعة بتاعتها وبتصمم فستان جديد بدل اللي فير سرقته، وبتطلع في بث وبتعرضه وبيعجب الجمهور لدرجة ان مبيعات الشركة بتزيد للضعف. وطبعا لما فير بتعرف بتتعصب وبتقرر تفكر في خطة تانية عشان تنتقم منها. وعلى الجانب الآخر زمايل سوبي بيبقوا فرحانين بما فيهم تنج واللي كانت هتحضنها، بس لو بيقول لها ممنوع محدش يحضن مراتي غيري حتى لو كانت بنت زيها. وبعد شويه بيعملوا اجتماع وبنكتشف ان تنج هي اللي سرقت تصميم الفستان الجديد بتاع سوبي وباعته لفير. وطبعا لما لو المستثمرين بيعرفوا بيقرروا يرفدوها، والموضوع ده بيعصب سوبي واللي بتزعق للو قدام الناس وتفهموا ان تنج صديقتها المقربه ومستحيل تعمل كده.
كده. وتنج في الوقت ده بتروح البيت وبتفضل تشرب لحد ما بتسكر، وبعد شويه بتتفاجئ ان السكرتير جاي يقعد معاها ويواسيها. وتاني يوم سوبي بتروح للو بتعرفه انها مش هتمشي تنج، وبيقعدوا يتخانقوا والموضوع بيكبر لحد ما سوبي بتقوله انها هتطلق منه، لا وكمان هتسيب الشركه وتمشي، فبيتعصب وبيقول لها احسن برضه وبيكرشها. فسوبي بتاخد تنج والمساعده وشويه من المصممين زمايلها وبيقرروا يسيبوا شركه لو ويفتحوا مكتب تصميم لوحدهم. وبعد الشغل بتروح تاخد كريس من عند الجده واللي بتبقى منهاره وبتترجاها تسيبه، وكريس هو كمان بيعيط لانه عايز يقعد معاها، فبتقرر تسيبه لها وبتعرفها ان هي هتطلق من لو وبتمشي. وتاني يوم بتفتتح مكتبها الجديد وبعدها بتتفاجئ ان يان جاي يبارك لها، لا وبيعرض عليها تيجي هي وفريقها يشتغلوا عنده في الشركه، فبتقول له انها هتفكر. وفي الوقت ده لو بيتصل بيها ولكنها مش بتعبره، فكريس بيقول له ما تتعبش نفسك، شكلها مع راجل تاني غيرك، وبيقول له عشان تتاكد تعالى نروح لها عند البيت. وفعلا لما بيوصلوا بيلاقوها نازله من العربيه مع يان واللي بيسلم على كريس، فلو بيتعصب وبياخده، ولو بيهزق سوبي بيقول لها ما تنسيش ان احنا لسه ما اتطلقناش، فيا ريت ما تخرجيش مع رجاله غرب. فبتقول له مالكش دعوه، وبتعرف يان انها موافقه تشتغل عنده في الشركه. بتاخد كريس وبتدخل. وتاني يوم فير بتبقى في اسعد لحظات حياتها لما بتعرف ان سوبي هتشتغل عندهم في الشركه، لا وكمان هي واخوها هيتطلقوا. فبتبدا تشرح لهم نظام الشغل، وفي نص الاجتماع يان بيدخل وبيجيب لهم اكل وبيبدا يهتم بسوبي شخصيا، والموضوع ده بيعصب المساعده. وفجاه سوبي بتتعب فيان بيقلق عليها وبياخدها عنده المكتب وبيجيب لها دواء وبيهتم بيها لحد ما تخف. وبيبقى هو مصورها لما كانت نايمه عنده في المكتب، فبيبعت الصوره للو عشان يغيظه، واللي فعلا بيتعصب لدرجه انه بيهجم على بيت سوبي وبيسالها كانت بتعمل ايه في مكتبه. وبنعرف ان تنج مش حرامية، انما هم حاطين خطة وبيمثلوا انهم منفصلين عشان يعرفوا الخاين اللي ما بينهم. وفي الوقت ده يان بيكلمها عشان يطمن عليها، فبيتعصب وبياخد منها التليفون وبيقفله. وتاني يوم سوبي بتتفاجئ لما بتلاقي يان جاي لها الصبح بدري وجايب لها الفطار، فبتتخض وبتهرب له بسرعة عشان يان ما يشوفوش وبوظ الخطة. بس مش بيمشي وبيفضل واقف، وبيتضايق لما بيلاقي يان بيعملها برومانسية وبيقرب منها، وللاسف يان كان هيشوفه، فسوبي بتداري على الموضوع لحد اما لو بيهرب وبيرجع بيته. وهناك بيقابل كريس واللي بيقول انا مش هقعد معاك لانك اب مهمل وسايبني لوحدي وهقعد مع سوبي. فبيقول له ايوه روح لها. فكريس بيعيط وبيقول له اكيد انت لقيت واحده تانية وهتتجوزها وهتجيب لي مرات اب، وعشان كده عايز تكرشني من البيت، انا مش مسامحك. وبيعيط وبيمشي. ولما بيوصل عند سوبي وبيلاقي يان بيقول له صدق انت وسيم ولطيف، انا عايزك انت تبقى ابويا. فسوبي بتتضايق من كلامه وبتاخده تدخله جوه. وبالليل سوبي وفريقها بتروح حفله الترحيب اللي يان عاملها لهم، وفجاه من حيث لا ندري بنلاقي له جالهم، لا وكمان بياخد كرسي وبيقعد في نصهم. وبيغير لما بيلاقي يان بياكلها، فبيرمي الاكل اللي هو جايبه وبيحط لها اكل تاني. طبعا هي تبقى قاعده خايفه لحسن الخطه تبوظ بسبب غيرته اللي عدت كل الحدود. المهم انهم بعد لما بيخلصوا الرجاله بيتخانقوا على مين اللي هيوصلها، لحد ما سوبي بتقرر تروح مع يان وبتسيب له، واللي في الوقت ده بيلاقي فير جاياله وبتشمت فيه. وعلى الجانب الاخر يان بياخد سوبي قدام نفس الفندق اللي له اعترف لها فيه بحبه، وبيبقى مجهز لها العاب ناريه وجو رومانسي وبيعترف لها انه بيحبها. فبتتوتر ومش بترد وبتروح البيت، وبتتفاجئ ان لو قاعد هناك ومستنيها، فبتحكي له على اللي يان عمله، فبيبقى عايز يقوم يضربه ولكنها بتهديه وبتقدر تصالحه. وعلى الجانب الاخر فير بتبقى قاعده عند الجده، وكريس ما بيكونش طايقها لدرجه انه مش بيسلم عليها وبيمشي. وبعد شويه لو بيجي وما بيكونش طايق فير وبياخدها يتكلموا لوحدهم، فبيسالها ايه اللي رجعها، فبتعرفوا انها رجعت عشانه وكمان هتخليه يحبها ويتجوزها. فبيقول لها انت واحده مريضه وبيمشي. وتاني يوم في الشغل سوبي بتتفاجئ لما بتلاقي يان جايب لها ورد، فبتقوله انها ست متجوزه ومش بتحبه وبتعتبره صديقها. وللاسف المساعده بتبقى واقفه غيرانه لدرجه ان بعد لما بيمشوا بتاخد الورد وبتقطعه. وفجاه بتلاقي فير الحربايه جايه لها وبيحطوا خطه هما الاتنين عشان يدمروا سوبي، واللي بتبدا تشك في المساعده خصوصا لما بتشوفها واقفه عند مكتب يان كل شويه. فبتطلب من حد يراقبها، والشخص ده بيصور المساعده وهي داخله البيت يان، وبتبقى المساعده رايحه هناك عشان تتخانق معاه لانه بيقرب من سوبي. فبيقول لها انه بيعمل كده عشان يضحك عليها وبيطمنها انه بيحبها هي وهيتجوزها. وفي الوقت ده سوبي بتوري الصور اللي معاها لو، وبيتاكدوا ان المساعده هي الجاسوسه واللي ادت التصميم لفير وبتنقل اخبارهم ليان. وتاني يوم سوبي بتروح تقابل المساعده عشان يتكلموا في الشغل، ولما بيخلصوا سوبي بتمشي بس بتبقى دايخه، فبتكتشف ان القهوه اللي شربتها فيها مخدر، فبتعمل مشاركه لموقعها مع لو، بتحط التليفون في جيبها وبيغمى عليها. وبعدها بتظهر فير وبنعرف انها اتفقت مع المساعده على كده، ويان كمان شريك معاهم، وبنعرف انهم اتفقوا يصوروا سوبي
سوبي معاه في وضعيات مش كويسة وبعتوها لو عشان يطلقها، ولكن لو بيظهر في اللحظة دي وبيضرب يان وبيزعق لفير وبياخد سوبي وبيروحها البيت. وتاني يوم بيقولوا للجدة حقيقة فير، واللي بتتصدم جامد وبتعتذر لسوبي لأنها كانت ظلماها. وعلى الجانب الآخر في حد من المستشفى بيكلم المساعدة وبيعرفوها إن العمة فاقت، فبتجري على يان وبتعرفه الخبر ده، فبيأمرها تتخلص منها قبل ما حد يعرف حقيقتهم. فبتروح لها فعلا وبتشلها الأكسجين، بس سوبي بتوصل في اللحظة دي وبتنقذها، وسوبي بتواجهها بالحقيقة وبتطلب منها تقول لها هي بتعمل كده ليه عشان تقدر تساعدها. فبتحكي لها إن زمان كو ولو عرضوا على العمة يشاركوها في مصنعها، بس هي رفضت عرضهم هما الاتنين. فكو قرر ينتقم منها واتفق مع بياو إنه يضحك عليها عشان يسرقوا كتاب العطور، ولكنهم فشلوا. وبنعرف إن المساعدة كانت عايزة تسافر تدرس التصميم واتضايقت لما العمة صفرت سوبي مكانها، فبنعرف إنها اتفقت مع يان وولعت لها في المصنع، وكمان هي اللي سرقت ال8 مليون من حسابها ومرضتش تدهم لها الا لما تاخد كتاب العطور. وللاسف محدش كان يعرف مكان الكتاب، وده لان فير سبقت الكل وسرقته، وده كله عشان تنتقم من سوبي وعمتها. المهم ان المساعده بتتخانق مع العمه لحد ما بيحصل لها صدمه وبيغمى عليها. ونرجع لوقت الحاضر مع سوبي اللي بتسالها اذا كان يان هو اللي طلب منها تعمل كل ده لعمتها، فبتقول لها ان كل ده من تخطيطها هي ويان ملوش دعوه. والمساعده بتحس بالذنب فبتروح تسلم نفسها، وسوبي بتبقى مبسوطه بالانجاز اللي عملته، فبتاخد لو بيحتفلوا سوا وبيرجعوا البيت وبيقعدوا يلعبوا مع كريس، وبيبقى لو عايز يبوسها بس كريس بيقوله خلي بالك الكلام ده ممنوع، وبياخدهم وبيدخلوا وبتبقى فير شايفاهم وعينها بتطلع شرار. وتاني يوم سوبي بتقابل يان وبتوريه صوره مع المساعده، وبتواجهه ان هي عرفت الحقيقه وبتسيبه وبتمشي مع لو، واللي بيأمر السكرتير يجهز له اجواء رومانسيه، وده لانه عايز يحتفل مع سوبي ويستعيد ذكريات يوم فرحهم. ولما سوبي بتشوف الاوضه التحفه اللي هو مجهزها لها بتتبسط، لا وكمان بتلاقيه نازل على ركبته وبيتقدم لها من الاول وبيلبسها خاتم تحفه فبتحضنه. وتاني يوم حد من الموظفين بيكلمها وبيقول لها ان في مصنع قماش بيتحرق، فبتجري على هناك، ولما بتوصل بتتفاجئ ان فير ضحكت عليها، لا وبترمي عليها جاز وبتهددها انها هتولع فيها. وفجأة بنلاقي لو وصل وبيحاول يسيطر على فير، واللي في الوقت ده بتخنق سوبي وكانت هتموتها لحد ما لو بيزقهم هما الاتنين وبتقع عليه حديدة كبيرة مكانهم. وبعد اللي حصل البوليس بيقبض على فير اخيرا وبنرتاح منها، بس لو بتبقى حالته خطيرة وبيدخل المستشفى وهناك بيستعيد كل ذكرياته. فلما بيفوق بيعتذر لسوبي على كل اللي عمله معاها، فبتسامحه وبتمشي هي والجد عشان يرتاح. وللاسف بتبدا تظهر عليه اعراض العمى وبيرفض يعمل العمليه، وده لانها خطيره وهو خايف يخسر سوبي وكريس. وتاني يوم السكرتير بيلاحظ ان حد بيراقبه، وعشان يهرب منه بيثبت تنج وبيبوسها، واللي بتبقى مصدومه فبتاخده معاها على بيتها عشان يتكلموا، فبيعترف لها انه معجب بيها، وقبل ما يقرب منها كريس بيجي فبيتكسفوا وبيدخلوا على جوه. ولما سوبي بتعرف موضوع عينيه بتتضايق، فبتقنعها هي وكريس يسافر يعمل العمليه، فبيوافق. وتاني يوم بيسافر مع السكرتير وكل واحد بيودع حبيبته، وبنكتشف ان سكرتير يان واقف بيراقبهم وبينقل له كل اخبارهم. وفي الوقت ده يان بيبقى قاعد مع مملو وبيقدر يقنعهم وبيشتري نصيبهم في الشركه، وبنعرف انه عمل كده لانه عايز يستحوذ على شركه لو ويمشي منها. وتاني يوم يان بينشر خبر ان لو تعبان وحالته خطيره، وللاسف الخبر ده بيقلب الدنيا واسهم شركه لو بتقل، وعشان كده المستثمرين بيعملوا اجتماع وبيتفاجئوا لما بيلاقوا لو رجع من السفر وبيقول لهم انه كويس. وبعد شويه يان بيجي وبيعرفوا ان اشترى اسهم عمامه هيحضر معاهم الاجتماع، فلو بيصدموا لما بيعرفوا ان واحد من عمامه هو بس اللي باعله، اما التاني فكان محترم وضحك عليه وخد الفلوس على الفاضي. ولو بيصدموا لما بيعرفوا ان من فتره اشترى معظم اسهم شركته هو، وانه بقى اكبر مساهم فيها وممكن يمشيه في اي لحظه، فبيحس بالاحراج وبيخرج. وطبعا سوبي بتبقى فرحانه باللي حصل، بس بتطلب من لو يعمل العمليه ولكنه بيرفض، فبتسيبه وبتمشي. وبعد كده بيجي كريس عشان يطمن عليه وبيتحايل عليه يعمل العمليه عشان يخف. ولما بيرجعوا البيت كريس بيطلب منهم يخرجوا سوا فبيوافقوا، وللاسف كريس بيتوه منهم، فسوبي بتروح تدور عليه وبتسيب له لوحده، واللي بيقعد يعيط لانه مش لاقيهم وكمان مش شايف حاجه. ولما سوبي بتلاقي كريس بيحضن له وبيقعد يعيط، فبيحس بالذنب وبيقرر يعمل العمليه. وللاسف قبل ما يسافر بيجي لهم اتصال من يان، واللي بيعرف له انه خطف كريس وبيطلب منه يجي يقابله. ولما لو بيوصل يان بيفكروا بنفسه، وبنرجع بالزمن وبنعرف ان الاطفال كانوا بيتنمروا على يان، بس لو انقذوا من ساعتها بقوا صحاب، وكمان وعدوا انه هيخلي اهله يتبنوه من الملجأ. ولما اهل لو راحوا ما لقاهوش في الملجأ، وده لانه كان محبوس فوق. والمهم انهم شافوا فير ولقوها طيبه فحبوها واتبنوها. ولما يان عرف اللي حصل اتعصب وفكر ان لو اتخلى عنه. بعد فتره اهل يان الحقيقيين اخدوه من الملجأ،
بس كو كان بيعامله وحش لدرجة انه كان بيخليه يمسح الحمام، ومن ساعتها ويان بيكره كو ولو وعايز ينتقم منهم هما الاتنين. ونرجع للوقت الحاضر مع لو اللي بيحاول يدافع عن نفسه، بس بيتفاجئ هو ويان ان كريس بيجري ناحيتهم وكان هيقع، فبيجروا ناحيته وبيقدر يان انه ينقذه، على عكس لو اللي ما بيكونش شايف فبيقع في الحفرة وبيغمى عليه. بعدها سوبي بتجيب البوليس واللي بيقبض على يان، فلو بيعرفه انه مسامحه ومستنيه يخرج من السجن. وبعد فترة بنعرف ان لو عمل العملية وعينيه خلاص خفت. وفي مرة بيروح يقرب من سوبي وكان لسه هيبوسها، بس بيتفاجئ ان كريس بيمنعه وبيأمره يبعد عنها، وده لان سوبي حامل، والجدة موصية كريس يبعد لو عشان ما يقربش منها ويأثر على البيبي. وعلى الجانب الاخر السكرتير وتنج هما كمان بيرتبطوا. ونرجع لسوبي ولو اللي قرروا يسافروا يصيفوا، وبيبقى لسه بيغير عليها لدرجة انه بيمسك الفوطة وبيقعد يغطيها كل شوية. والمفاجأة ان كريس بيصاحب بنت اجنبية زي القمر وبيقعد يلعب معاها، وفجأة بيلاقي ابوه بيبوس امه فبيخبي عين صاحبته عشان ما يشوفوش الحاجات دي. وبس كده المسلسل بيخلص. واول حاجة اتعلمناها من الملخص ان شاء الله لما ربنا يكرمنا بعريس صيني لازم نتأكد انه شبه له في كل حاجة بالظبط وخصوصا غيرته. وتاني حاجة اتعلمناها ان احنا محتاجين نستورد اطفال من الصين، لان من الواضح ان اللي عندنا دول مش اطفال. وللاسف اي واحدة كانت حاطة عينها على كريس مش هينفع تاخده، وده لانه بقى مصاحب دلوقتي. وبس كده الفيديو خلاص. ما تنسوش لو عجبكم الملخص تحطوا لايك وتوصلوا لنا الفيديو ده ل10,000 لايك، وكمان تشتركوا في القناة عشان نكمل ال250,000. واول كومنت معانا من اماني من لبنان وانا كمان بحبك قوي. والكومنت اللي بعده من خلود من مصر، واللي بعده من سارة، واللي بعده من سارة من مصر وانا كمان بحبكم قوي يا بنات. والكومنت اللي بعده من آية من تونس وانا كمان بحبك قوي انت وكل اهل تونس. واخر كومنت معانا من اسراء من العراق وانا كمان بحبك قوي انت وكل اهل العراق. وبس كده الفيديو خلص. ما تنساش لو عجبك الملخص تعمل لايك وشير واشتراك في القناة. سلام.